معكم عبد الصادق بن عيسى في بودكاست ملفات بوليسية. سر العجوز المتسولة، الحلقة الأولى. في العام 2000 كان العميد الممتاز إبراهيم الحمدي يستعد للإحالة على المعاش. كان ينتظر أن يتم ذلك خلال أشهر قليلة، ومع ذلك فإن الذين عملوا إلى جانب الرجل لم يلاحظوا أدنى تراجع في تفانيه في أداء واجبه، إلا ما كان من تباطؤ في حركته بفعل ثقل السنين. في صبح الاثنين 15 من يناير من العام 2000 ما أن دخل مكتبه، وكان أول من وصل إلى مفوضية دائرة سيدي موسى بسلا، حتى رن الهاتف. أبلغته قاعدة الاتصالات بأن عجوزا عثر عليها فاقدة الوعي في باب مسكنها الكائن بالعمارة 20 في زنقة الملقي. لم يكن مساعدوه قد التحقوا بعد بالمفوضية، ولم يجد أمامه سوى مفتش متمرن، ولذلك لم يكن أمامه من خيار سوى الانتقال بنفسه إلى عين المكان. لما وصل وجد في باب العمارة جمعا من السكان ومن المارة قد تحلقوا حول العجوز. كانت واقعة على الأرض. بدا أن بعضهم حاول إخراجها من غيبوبتها بوضع بصلة مشطورة في متناول أنفها، لكن لا يبدو أن ذلك أفاد في شيء. تعرف بعض المتحلقين حول المرأة إلى العميد الممتاز إبراهيم الحمدي، أفسحوا له. تقدم نحو العجوز، كانت جسدا ضئيلا ملقى على الطريق، جس نبضها ما زالت حية. طلب العميد سيارة إسعاف لنقلها إلى المستشفى، لم تتأخر في الوصول. كان قد التحق بالعميد أحد المفتشين رافق المرأة إلى المستشفى، وكان العميد قد أمره بمحاولة التعرف على هويتها، وأن يستعين بإحدى الممرضات لتفتيش ملابسها، عسى أن تكون معها وثيقة تثبت هويتها. في زنقة الملقي أبلغ العميد بأن المرأة معروفة عند الجيران بمفاطنة طنجاوية، كانت تسكن كوخا في فناء العمارة. لم يدخل العميد إلى الكوخ، وعاد إلى المفوضية حيث انتظر الذي سيأتي به المفتش من معلومات. بعد حين حضر المفتش، ولكنه لم يحمل ما يفيد بتحديد هوية المرأة. في ملابسها لم يعثر سوى على مفتاح الكوخ. أبلغ المفتش العميد بأن الطبيب الذي فحص المرأة استنتج أنها فقدت وعيها نتيجة إصابتها بمرض السكري، وأن الأزمة التي أصابتها قد تذهب بحياتها، وإن أمل استعادتها الوعي يبقى غير كبير، ولذلك فقد تم وضعها رهن العناية المركزة. التجارب التي راكمها العميد خلال سنوات العمل الطويلة علمته أهمية العمل الاستباقي. هو يعلم أن عليه أن يصل إلى هوية المرأة في أقرب وقت، ولذلك أمر أحد أعوانه أن يتوجه إلى المستشفى لأخذ بصمات العجوز. تمكن من ذلك بمساعدة أحد الأطباء. لما عاد إلى المفوضية بشكل تلقائي، عرض جذاذة البصمات التي حصل عليها على الحاسوب. كان عملا روتينيا يقوم به كلما أخذ بصمات مشبوه فيهم أو ضحايا للتثبت من هوياتهم ومعرفة ما إذا كانت لهم سوابق. لم يكن المفتش يتوقع أن يبوح حاسوب قاعدة البيانات بمعلومات مثيرة حول العجوز، ولكن الذي حدث كان له وقع المفاجأة الكبرى. كشف الحاسوب هوية صاحبة البصمات، تلك التي ينادونها في زنقة الملقي بمفاطنة طنجاوية. إنها فاطمة بنت محمد بن أحمد العروسي، من مواليد العام 30-900 في قرية با محمد. تفيد المعلومات التي ارتسمت على شاشة الحاسوب بأن المرأة موضوع مذكرة بحث صادرة عن شرطة فاس في العام 65-900 من أجل محاولتها قتل زوجها المدعو عبد الله بن دريس الشماخ. كان المفتش يقرأ تلك المعلومات
وهو لا يكاد يصدق أن العجوز التي تركها في المستشفى متورطة في محاولة قتل. أبلغ المفتش رئيسه بتلك المعلومات، كان يتوقع أن تفاجئه، ولكن لا شيء من ذلك، فالعميد تعلم خلال سنوات الخدمة الطويلة أن أسرارا كثيرة تكمن أحيانا وراء ملامح توحي بالبراءة. نقل العميد الحمدي تلك المستجدات إلى وكيل الملك الذي أمر بالحصول على كل المعلومات الخاصة بطلب التوقيف الصادر ضد المرأة وبهويتها وبالقضية المطلوبة من أجلها وتاريخ صدور مذكرة البحث. كل ذلك من شأنه أن يكون أساسا لما سيتخذ لاحقا من إجراءات. أبدى العميد ارتياحا لأن تحديد هوية المرأة سيسهل المهمة الموكولة إليه. أخذ الأمر الآن منحا آخر بالنسبة للعجوز، فبعد أن كان الأمر يتعلق بامرأة عثر عليها فاقدة الوعي، وجد العميد نفسه الآن يتعاطى مع امرأة مطلوب توقيفها. بعد 3 أيام في 18 من يناير بعيد فجر ذلك اليوم استعادت أم فاطمة الطنجاوية وعيها. أثبت الدواء الذي حقنت به نجاعته. لم تكن أم فاطمة تدري أن العالم الصغير الذي أفاقت عليه صار يعلم هويتها الحقيقية. بالنسبة إليها فإن فاطمة بنت محمد العروسي هي هوية امرأة فارقتها في العام 65 900 وألف. هي ذكرى، مجرد ذكرى بعيدة، لعلها الآن تكره أن تذكر بها. لم تكن أم فاطمة الطنجاوية تعلم أن بصمات أصابعها 10 وشت بها وكشفت ما كان مستورا. بعد أن فحصها الطبيب وأيقن من أن السكري تراجع إلى مستواه الطبيعي، لم يعد هناك الآن ما يبرر بقائها في المستشفى. كانت رهن الحراسة، والآن لم يعد أمام العميد من خيار غير وضعها في حالة اعتقال. كان سنها المتقدم يقتضي التعامل معها بطريقة خاصة. أحضرت العجوز إلى مقر مفوضية دائرة سيدي موسى بسلا. أدخلت مكتب العميد. كان مساعدوه يراقبون كيف سيتعامل مع المرأة التي تدعو حالتها إلى الشفقة، ولكنهم مع ذلك يعلمون أن قيامهم بواجبهم يملي عليهم الإمساك عن الانسياق وراء العواطف. جلست العجوز على كرسي مقابل لمكتب العميد. بدأ استجوابها، وكما هو معمول به بدأ العميد بسؤالها عن هويتها، وبتلقائية لم يكن يتوقعها قالت المرأة إنها تدعى فاطمة بنت محمد بن أحمد العروسي، وإن جيرانها ينادونها أم فاطمة الطنجاوية. لم تكن لديها بطاقة تعريف وطنية، ومع ذلك فإن بصماتها كانت مدرجة في قاعدة البيانات. رجح العميد أن يكون ذلك تسنى في السجن، ولذلك كان سؤاله التالي حول سوابقها. استرجعت العجوز أنفاسها وقالت بنبرة خلت من كل ما قد يظهر الحسرة إنها أدخلت السجن لما كانت شابة. صمتت قليلا ثم انطلقت تحكي مغامرات الشباب والدعارة التي قادتها إلى السجن. لم يقاطعها العميد، بدا له أنها مهيئة لتلقي أي خبر مهما كان مؤلما. قال لها إن شرطة فاس تبحث عنها منذ ما يزيد عن 15 عاما. حاول العميد أن يوهمها بأنه يعتقد أن هناك خطأ ما حول الموضوع وحول سبب صدور مذكرة الاعتقال. صمتت المرأة، استجمعت قواها وأقرت بأنها قامت هناك في فاس بما يستوجب البحث عنها واعتقالها. قالت إنها كانت تنتظر اليوم الذي سيكون عليها أن تجيب فيه عن كل الأسئلة وأن تدفع ثمن ما ارتكبته. تدفقت من عينيها الغائرتين دمعتان لم تستطع أن تمسكهما. قالت إنها سعيدة لأنها تدفع الثمن في الدنيا قبل الآخرة. ما أن أتم المفتش الموكول إليه كتابة المحضر جملتها الأخيرة حتى خيم على مكتب العميد الصمت. كان الحاضرون ينظرون إلى المرأة مشدوهين. أبهرتهم تلقائيتها وإيمانها بقدرها. أذهلهم أيضا
سعة صدر العميد إبراهيم الحمدي. كان على أم فاطمة الطنجاوية أن تحكي كل التفاصيل، أن تبوح بكل تلك الأسرار التي ظلت طوال السنين التي مضت تثقل ضميرها. فالعجوز التي تخرج كل صباح من كوخها في فناء عمارة زنقة الملقي لتتسول ما تقتات به في أزقة المدينة، إنما انتهت بها الأيام إلى تلك الحال بعد أن فقدت عافيتها بعد جمالها. قرية بامحمد حيث ولدت في العقد الثالث من القرن الماضي بعيدة الآن. تستحضر أم فاطمة الطنجاوية ذكرياتها، أحيانا تحاول ترتيبها وأخرى تلقي بها كما حضرتها. قالت إن الفقر الذي كانت تعيشه أسرتها جعلها لما بلغت 10 أو أكثر من ذلك بقليل تغادر القرية لتعمل خادمة في البيوت. كانت ربات بيوت كثيرات بدعوى تعليمها قواعد القيام بشأن المنزل تلجأن إلى ضربها أحيانا إلى حد التعذيب. ولما بلغت 15 أو 16 من عمرها صارت طريدة سهلة للمراهقين من أبناء مشغليها. لم يكن هناك من يحميها، بل إن ربات البيوت في أحسن الأحوال لما تفتضح أفعال أبنائهن كن تتهمنها بأنها من تجري وراءهم وتغريهم. كان الاغتصاب الذي تعرضت له أكثر من مرة بداية الطريق إلى الشارع، ولما خرجت إلى الشارع كانت فتاة في ربيعها 17. تلك كانت بداية رحلة أغلب مراحلها مأساوية. غدا سنعرف المزيد عن هذه العجوز المتسولة. ملفات بوليسية. سر العجوز المتسولة، الحلقة الأخيرة. أكيد أن العميد إبراهيم الحمدي رئيس مفوضية دائرة سيدي موسى بسلا لم يكن يعلم ذلك 15 من يناير من العام 2000 أنه سيكون أمام عجوز تخفي وراء أسمالها وهويتها الزائفة أسرارا على قدر غير قليل من الخطورة. في ذلك اليوم لما أبلغ باكتشاف عجوز مغمى عليها قرب سكناها في زنقة الملقي، تنقل العميد الذي كان ينتظر أن يحال على التقاعد بعد أشهر إلى عين المكان. علم أن المرأة معروفة بأم فاطمة الطنجاوية، وأنها تقيم في كوخ في فناء العمارة رقم 20 بزنقة الملقي. يعلم الجيران أنها كانت تخرج كل صباح تمضي إلى السوق تتسول ما تقتات به، وعدا ذلك لم يكن يعلم عنها أحد شيئا آخر. العميد الحمدي الذي راكم تجربة طويلة أمر بأخذ بصمات المرأة التي كانت في غيبوبة بعد أن نقلت إلى المستشفى. فاجأ المفتش الذي قام بإدخال البصمات إلى قاعدة البيانات أن الشرطة في فاس أصدرت مذكرة بحث عن المرأة في العام 65,900,000 لاتهامها بمحاولة قتل زوجها عبد الله بن دريس الشماخ. اسمها الحقيقي فاطمة بنت محمد بن أحمد العروسي، وهي من قرية بامحمد. بعد أن أفاقت من غيبوبتها الناتجة عن إصابتها بمرض السكري، رأينا أمس أن العميد أحضرها إلى المفوضية لاستجوابها، وقد كانت مفاجئة العفوية التي نطقت بها العجوز. أقرت بهويتها الحقيقية، وأقرت بأنها مطلوبة من الشرطة في فاس لأنها ارتكبت فظاعة. رسمت أم فاطمة الطنجاوية مسار حياتها، حكت كيف سلمتها أسرتها الفقيرة لتعمل خادمة في البيوت، وكيف صارت طريدة سهلة للمراهقين من أبناء الأسر التي اشتغلت عندها. حكت أم فاطمة الطنجاوية كيف استسلمت للشارع وهي شابة في ربيعها 17. كانت جميلة في بساطتها، استسلمت للشارع، كانت في متناول كل من يريدها لقاء دريهمات. لما صارت في 19 احترفت البغاء، اكترت منزلا، قررت أن تترك الشارع وأن تجعل الفنادق الفخمة وجهتها. هناك ظنت أنها ستلتقي أناسا آخرين أكثر مالا.
تتذكر العجوز أنها لما كانت تمتهن الرصيف كان يلاحقها شاب كان يعمل ماسحا للأحذية، كانت تكرهه، تنعته كلما مر بها بالمتسخ والمعدم والمزلوط. كانت ملاحقته لها تدخل في إيقاع حياتها اليومية على الرصيف. ولما انقطعت عن الشارع اختفى ماسح الأحذية. مرت بضع سنوات، وذات مرة بينما كانت الجميلة تدخل أحد الفنادق الفخمة إذا هي بشاب أنيق الملبس لا تخطئ العين ما به من وسامة، نظرت إليه نظرة فيها كثير من التعالي وغير قليل من تجاهل اصطنعته. دخلت بهو الفندق، في زاوية منه مقهى جلست إلى طاولة، وضعت حقيبتها اليدوية، وفجأة لحق بها الشاب. لما اقترب منها سألها إن كانت تأذن له بالجلوس. يا له من شاب ويا لأدبه. كذلك حدثت نفسها. قالت له: تفضل. ما أن جلس الشاب حتى سألها: ألا تذكرينني؟ نظرت إليه، قالت إن ملامحه ليست بغريبة عليها. لم يترك لها متسعا للتذكر، قال لها: إنه هو ماسح الأحذية المتسخ المعدم المزلوط، ذاك الذي كانت ترفض الحديث إليه لما كانت ترتاد الرصيف. أخرج من جيبه حافظة نقود كانت بها أوراق نقدية كثيرة، دعاها لقضاء عدة ليالي معه. لم تطل التفكير، ما يهمها أساسا الآن هو ما بيده من مال، أما ماضيه ماسحا للأحذية ومتسخا ومزلوطا فذاك شأن يعنيه هو فقط. علمت منه لاحقا أنه يعمل دليلا سياحيا في المدينة العتيقة، وأنه يحصل من حرفته الجديدة على دخل محترم. بمرور الوقت صار من كان عبد الله السيرور ماسح الأحذية يعتبرها له وحده، كان يمنعها من الحديث إلى الآخرين. وذات يوم فاجأها بأن طلب منها أن يتزوجها. وافقت، لأن السنوات التي أمضتها في الشارع ومتنقلة من حضن إلى حضن كشفت لها حقيقة الحياة المأساوية التي تغرق فيها. صارت فاطمة ربة بيت، زوجة وأما ل4 أطفال. كان عبد الله الشماخ زوجها مدمنا على الخمر، وكانت طبيعة مهنته تجعله يلتقي برجال ونساء من مشارب مختلفة. كان لا يأوي إلى منزله إلا في ساعات متأخرة من الليل، كان يأتي ثملا، وكان عليها أن تتحمل مزاجه المتقلب. ولكن الذي لم تقوى فاطمة على تحمله أن يدخل عليها امرأة أخرى أجنبية. لما اكتشفتها معه ذات صباح في إحدى غرف المنزل تسلحت بمدية أخذتها من المطبخ. كان هناك يعانق الأجنبية، قصدته، وجهت إليه عدة طعنات. في تلك الأثناء فرت النصرانية في أزقة المدينة، لاحقتها ولكنها لم تدركها. تحكي أم فاطمة الطنجاوية أنها لما عادت وجدت الجيران وقد تجمعوا بباب مسكنها، كانوا يستنكرون العمل الرهيب الذي قامت به. قالوا إنها قتلت زوجها على مرأى من أطفالهما. تسللت إلى الداخل، أخذت محفظة ثم خرجت. كان الجيران منهمكين في محاولة تهدئة الأطفال. أسرعت فاطمة الخطى وابتعدت. بعد أيام كانت في سلع، باعت ما كان معها من حلي واكترت غرفة مع الجيران. كان عليها أن ترتب حياتها الجديدة. صارت تعمل في البيوت، تغسل الملابس وتنظف لقاء أجر زهيد. كانت تريد أن تنسى الزوج والأولاد. قضت سنوات على هذا النحو. لما صارت لا تقوى على العمل تراجع زبناؤها ولم يعد لديها من مورد للعيش. صارت تتسول ما تقتات به ثم تأوي إلى كوخها في فناء العمارة. بعد أن انتهى العميد إبراهيم الحمدي من الاستماع للعجوز وتدوين أقوالها في محضر رسمي، أبلغ وكيل الملك الذي أمره بطلب ملف قضيتها من فاس دون ما حاجة لنقلها إلى هناك.
أبرق العميد إلى فاس للحصول على الملف بأقصى سرعة، لأن العجوز توجد الآن رهن الحراسة. كان العميد يأمل في قرارة نفسه أن يكون التقادم قد شمل قضية أم فاطمة الطنجاوية. ذاك المساء غادر العميد مفوضية الشرطة بدائرة سيدي موسى منقبض النفس، فقد خلف وراءه تلك المرأة العجوز. لم يخفف من غصته أنه طلب لها طعاما وأوصى لها بغطاء. في صباح اليوم التالي لما حل العميد بمكتبه وجد الرد الذي كان ينتظره من فاس. جاء الرد يفيد بأن الزوج الذي تحسب أم فاطمة الطنجاوية أنها قتلته لم يمت، وإنما أصيب بجرح شفي منه، وأن التقادم يسري منذ ما يزيد عن 10 أعوام، كما أن النيابة العامة في فاس أمرت بحفظ الملف بشكل نهائي. أفادت البرقية بأن عائلة أم فاطمة أخبرت بمكان وجودها. كانت المرأة قد قضت ليلها في مكتب بالمفوضية. لما دخل عليها العميد وجدها تصلي، ولما انتهت من صلاتها قال لها إن معلومات سارة جاءت من فاس، وإن قضيتها صارت مشمولة بالتقادم، وإن متابعتها لم تعد قائمة. فرحت العجوز، ولكن العميد أضاف: والآن عليك أن تستعدي لما هو أحسن. زوجك الذي تظنين أنك قتلته لم يمت، أصيب بجرح ما لبث أن شفي منها. صمت العميد. حسبت أنه سيبلغها شيئا آخر. قال لها: باستطاعتك الآن أن تغادري المفوضية. كانت النيابة العامة قد أمرت بإخلاء سبيلها. شكرت العجوز العميد ثم خرجت، توجهت إلى كوخها في زنقة المالقي. بعد الذي سمعته من العميد اجتاحتها رغبة جامحة في احتضان أبنائها. جمعت بعض الملابس وأخذت بعض المال مما كانت تحتفظ به، ثم قصدت محطة القطار. كانت المرة الأولى التي تركب فيها القطار منذ أن نزلت منه في العام 65 900 وألف. لحظتها كانت في بداية سنوات الهروب. في 10 من صبح اليوم التالي وصلت أم فاطمة الطنجاوية إلى فاس. في تلك اللحظة حل بمفوضية سيدي موسى بسلا رجل برفقته امرأة شابة. كان الرجل هو زوج العجوز عبد الله الشماخ، ولم تكن الشابة التي معه سوى ابنته سناء. بعد توجههما إلى الكوخ اكتشف أن المرأة قد رحلت. في فاس قصدت فاطمة الحي الذي كانت تقطنه. ملامح الحي تغيرت. كانت تريد أن تستكشف الأخبار. كان بالقرب من الدرب المفضي إلى المنزل بائع نعناع. كان الموقع يتيح مراقبة جيدة للحركة. السنوات التي قضتها متسولة في أزقة سلا ساعدتها على افتراش قارعة الطريق ومد اليد إلى المارة. اكتشفت أن أولادها ما زالوا في ذلك المنزل. علمت من بائع النعناع أن كبراهن سناء تعمل ممرضة في المستوصف القريب، وأنها ترعى والدها وإخوتها. علمت أيضا من بائع النعناع أن زوجها عبد الله أدى فريضة الحج. توطدت علاقة أم فاطمة الطنجاوية ببائع النعناع، ولذلك قبل أن تأوي في الليل إلى مكانه. ذات صباح جاء الرجل يريد أن يستعيد مكانه، وكانت العجوز نائمة. كذلك بدا له. تريث، ولما لاحظ أنها لم تستيقظ سعى إلى إيقاظها، ولكنها كانت في غيبوبة. استعان بأحد المارة ونقلها إلى المستوصف. هناك تولت الممرضة، ولم تكن سوى سناء، العناية بها. لما فتشت ملابسها وجدت عليها أوراق الطبيب التي تفيد بأنها تعاني من مرض السكري. اكتشفت سناء أن التي أمامها هي فاطمة بنت محمد العروسي. كانت معها وثيقة من مفوضية الشرطة بسيدي موسى تؤكد أنها لم تعد موضوع بحث من قبل الشرطة في فاس. أيقنت سناء أن التي أمامها هي أمها. استأذنت رئيسها للذهاب إلى المنزل. هناك وجدت والدها يتناول وجبة الفطور. كان معه شقيقها عادل. لم تقوى على كتمان ما علمت. أبلغتهما
وعلى الفور نهض إلى المستوصف. كانت لا تزال مغرقة في غيبوبتها. كان عبد الله يترجى الطبيب أن يعمل المستحيل لإنقاذها علها تنعم ولو قليلا بأبنائها. تم نقلها إلى المنزل بعد أن حقنت بالدواء الذي كان قد وصفه لها الطبيب في سلة. قضى عبد الله وأبناؤه ما بقي من النهار حول فاطمة الزوجة والأم العائدة من غياب طويل، وفي لحظة ما من المساء فتحت عينيها، همست: بنتي سناء. لم تصدق سناء، ارتمت في حضنها، عانقتها بحرارة، كانت عيناها تدمعان. تعاقب على حضنها الباقون، ومنهم عبد الله، الحاج عبد الله زوجها الذي حسبت أنها قتلته. ملفات بوليسية. شيطان بجلباب مؤذن. وردت على مصالح أمن ولاية الرباط معلومات من مصادر موثوق بها أفادت بأن رجلا من جنسية إسبانية اسمه مارسيل موران اكترى دارا في قصبة الوداية وأدى كراء سنة نقدا دون أن يناقش الثمن، بدعوى أنه بنزوله في هذه الدار سوف يحقق أمنية ظلت تراوده منذ زمن بعيد. ولكن سرعان ما تحول هذا البيت إلى وكر لليالي الحمراء، الأمر الذي غير الهدوء الذي كانت تعرفه القصبة، التي كما هو معلوم أمها ومنذ زمن بعيد عدد من الفنانين والأدباء والرسامين بحثا عن الاستمتاع بجوها المعتدل ولإشرافها على البحر حيث مصب وادي أبي رقراق. اهتمت السلطات الأمنية بمراقبة ما يجري في هذه الدار، ولكن لم يستطع الباحثون الذين كلفوا بهذه المهمة أن يصلوا إلى ضبط أي مخالفة للقانون، طالما أن كل ما يقع يحدث داخل البيت. وقد تمكن الضابط المكلف بهذه المهمة من معرفة هوية هذا الأجنبي الذي يمتهن الصحافة ويعمل لحساب جريدة عالمية، ما جعل مهمة الباحثين صعبة، ومع ذلك فإنه ظل يراقب ما يروج إلى أن توصل بمعلومات أخرى موثوق بها تفيد بأن الرجل يستقبل يوميا عدة أشخاص يظهر أن من بينهم أشخاص من الأقاليم الصحراوية. عرضت المسألة على السلطات القضائية للحصول على إذن لإقامة مراقبة مشددة على هواتف الأجنبي، وسجلت عدة مكالمات. ومن تلك المكالمات التي تم تسجيلها واحدة وردت من هاتف محمول يخبره فيها مخاطبه بأن السلعة المطلوبة سوف تصل يوم 3 سبتمبر مع ساع خاص يسلمها له لقاء 10 ملايين التي تم الاتفاق عليها. كانت هذه المكالمة بداية لمراقبة مشددة بواسطة عدة عناصر من الأمن الوطني وآخرين من إدارة مراقبة التراب الوطني، ما دامت السلعة المشار إليها من المحتمل أن تأتي من الشمال، ومن الراجح أن تكون حسب تقدير المحللين أسلحة أو مخدرات. على الساعة 5 مساء من يوم 3 شتنبر توقفت سيارة مسجلة بمدينة الناظور بالقرب من مدرسة البنات الموجودة بشارع العلو على بعد عدة أمتار من قصبة الوداية، وخرج منها شاب يبلغ من العمر نحو 30 عاما، حمل من صندوق الأمتعة حقيبة يدوية وتوجه نحو القصبة. وقد أخبر العنصر المكلف بباب هذا الحصن بقدومه، وأمر بالاستعداد لتتبع خطاه دون أن يفطن بوجوده. ما أن وصل حتى كان الموظف يراقبه ويقتفي أثره، غير أن الشارع الرئيس لقصبة الوداية طويل ومستقيم، الأمر الذي جعل الشخص المراقب يشك في هذا الهدوء المخيم على الحي، ولذلك غير اتجاهه نحو الأزقة، وسرعان ما اختفى وانقطع أثره. كان لابد أن يتدخل عدة عناصر للعثور عليه، لكن دون جدوى، وقد وقع تفتيش عدة أماكن مر منها الرجل، وحتى الغرفة المخصصة للمؤذن في المسجد الكبير.
تقرر إرسال وحدات أخرى لإقامة مراقبة على كل ما يدور داخل القصبة ليلا ونهارا، وطبعا دون إثارة الانتباه، خصوصا أن دخول القصبة والخروج منها لا يتم إلا من باب واحد. وهكذا تم تعيين إحدى المفتشات واسمها هناء البهلول لتحتل مكان سيدة أرملة كانت تتخذ من مدخل القصبة مكانا لبيع الحريرة في الصباح وفي المساء. وقد تكفلت السلطات بإقناعها بترك مكانها للمفتشة لقاء أن تعوض عن الخسائر التي قد تلحقها، وتعهدت أن تقوم بإعداد الطعام المذكور كالعادة على أن تبعثه إلى الموظفة التي أخذت مكانها بدعوى أن الأخرى دخلت المستشفى إثر مرض ألم بها. وبذلك تمكنت الشرطة من احتلال مرصد قار وأكيد لأنه يمكن من مراقبة كل مار إلى القصبة أو خارج منها. بقيت السيارة تحت المراقبة وهي موقوفة بباب المدرسة دون أن يقترب منها أحد في انتظار العودة المرتقبة للرجل الذي كان يسوقها. وبالموازاة مع ذلك فإن لوحة تسجيلها أبانت أنها سيارة في ملك المدعو حميد بن موسى، وهو من سكان مدينة الناظور. طوال 3 أيام استمرت المراقبة على مدار الساعة، ولكن الرجل لم يظهر له أثر. أدركت السلطات الأمنية أنها أمام عصابة منظمة استطاعت أن تخترق كل هذه الحواجز، ومع ذلك فإنها لم تستسلم وأبقت على المراقبة المكثفة، في حين ظهر عنصر جديد وخطير في آن، ذلك أن جذع رجل وجد مرميا صباح 4 سبتمبر في مصطاف الرباط الواقع بالقرب من القصبة، ولكن تحديد هويته لم يكن ممكنا خلال اليومين التاليين لاكتشاف الجذع نظرا لانعدام وجود اليدين والرجلين. وفي مساء 7 شتنبر عثرت دورية بالقرب من مقبرة الشهداء على الأطراف المتبقية، وما أن عرضت على المختص في التشخيص القضائي حتى رفع بصمات اليدين وعرضها على الحاسوب الذي أكد هوية الرجل، وهو المسمى حميد بن موسى، الذي تعرف مصالح الأمن أنه يتاجر في الشيرة وأنه من سكان الناظور وله سوابق قضائية متعددة من أجل الاتجار في المخدرات. وبذلك تبين أن تصفية الرجل تمت في قصبة الوداية. بقي إذن فك لغز إخراج جثته ورميها في الشاطئ، وهو الأمر الذي فرض على الباحثين أن يحضروا المفتش هناء المكلفة ببيع الحريرة وتعاقبوا على استعراض التقارير الشفوية الصادرة عنها طوال تلك الفترة والتي تم تسجيلها للرجوع إليها عند الحاجة. كان لابد من مراجعة تفاصيل التقارير التي قدمتها المفتشة، فظهر منها تكرر مرور شخص يعمل في فران القصبة، كان يخرج وهو يجر عربة يدوية، تارة يخرج الرماد المجتمع في الفرن من جراء إحراق الخشب، وأخرى بغرض تزويد الفران بما يحتاج إليه من أخشاب. وقد ظهر عنصر جديد كذلك، هو أن خروجه تزامن مع اكتشاف الجثة ومع اكتشاف باقي الأعضاء، مما جعل الشبهات تحيط به، الأمر الذي تطلب مضاعفة المجهودات لمعرفة هويته قبل كل تحرك. وهكذا بمجرد خروجه من القصبة صباح 12 شتنبر كانت هناك فرقة مستعدة للتدخل حالما تتلقى الأمر، وما أن وصل الرجل وهو يجر عربته بمقربة من بائع الحطب الذي يوجد في السانية الغربية، حتى صدمته سيارة كان يقودها رجل أمن بالزي المدني. ادعى أن العربة تسببت له في خسارة مادية، ما جعل الرجل يطالب بإجراء معاينة لأن الخطأ في الحادث يرجع إلى صاحب السيارة. وبذلك تمكنت الشرطة من معرفة هوية الرجل، يدعى الحسين الشاقور، وكان يسكن بمسجد قصبة الوداية بصفته مؤذنا في هذا المسجد. وبسرعة خاطفة وقع تنقيط هويته لتبين أنه من ذوي السوابق، حيث كانت آخر عقوبة قضى جزءا منها بسجن لعلو، وكانت من أجل القتل، حيث حكم عليه بالسجن المؤبد ثم تم تحويله إلى سجن محدد،
وقد غادر السجن المركزي بالقنيطرة بعدما قضى ما مجموعه 21 عاما. وخلال تلك الفترة التي قضاها في السجن كان يعمل في صناعة الخبز، ولما أطلق سراحه وجد عملا بفرن الخبز بقصبة الوداية، وعن طريق صاحب الفرن تمكن من احتلال منصب المؤذن بعدما توفي الشيخ الذي كان مكلفا بهذه المهمة في مسجد الوداية. بناء على تلك المعطيات تواصلت مراقبة الرجل دون أي تصرف غير محسوب في انتظار أن يظهر عنصر جديد يتيح التدخل، فما لبث أن وقع في الفخ، حيث تلقى الشخص الإسباني مكالمة هاتفية تخبره أن السلعة وصلت، وضرب معه المخاطب موعدا في الغد على 6:00 أي صباح 15 من شتنبر. وقد أبانت مهمة المكلفين بالتنصت على مكالمات الإسباني أن من خاطبه في هاتفه المحمول ليس إلا الحسين الشاقور الذي استعمل الهاتف الثابت المسجل في اسم صاحب الفرن، وبذلك أصبح من الضروري الاستعداد بكل الوسائل للوصول إلى حل لهذه النازلة. كان لابد لإنجاح العملية اتخاذ التدابير الضرورية للحيلولة دون إفلات الرجلين من قبضة الشرطة وجعل حد لأعمال الإسباني، وذلك بإقامة الدليل على تورطه في قضايا تمس الأمن العام أو تخدش الأخلاق. وعندما قرب وقت الفجر كان كل واحد من الموظفين الذين تم تعيينهم في مكانه مستعدا للتدخل، وما أن تحركت عربة المؤذن من قصبة الوداية حتى كانت قاعة المواصلات تنقل تحركها شبرا بشبر إلى أن بلغت ساحة الوداية التي كانت خالية ولم يكن فيها سوى سيارات مركونة. بداخل إحدى تلك السيارات عنصران من رجال الأمن لا يرى لهم أي أثر. أوقف المؤذن عربته وظل يترقب نحو 10 دقائق، تجول خلالها بنظره داخل الساحة إلى أن سمع من بعيد هدير السيارة الرباعية التي وصلت، وما أن بلغت وسط الساحة حتى نزل منها الإسباني ترك المحرك مشتغلا ليتلقى مباشرة بعد ذلك رنة على هاتفه في الوقت الذي توجهت فيه عربة المؤذن نحوه. وبسرعة خاطفة دون أي مقدمات أزال المؤذن أكياس الرماد من فوق عربته وحمل الحقيبة، وفتح الآخر الصندوق الخلفي للسيارة فتلقاها بسرعة خاطفة وتأكد بعد فتحها من محتواها، ثم ناول المؤذن حزمة تسلمها الأخير منها. كانت كاميرات الشرطة تراقب كل ذلك. تبين أن الحزمة هي حزمة أوراق مالية، وعلى الفور صدر الأمر للانقضاض على الرجلين. ألقي عليهما القبض وتم اقتيادهما إلى المفوضية قصد إجراء البحث. كانت مهمة رئيس فرقة مكافحة المخدرات سهلة عند استنطاق مارسيل موران الإسباني الذي لم يجد بدا من الاعتراف بكونه يمتهن الصحافة، ولكنه عندما رأى أن ما يدره ترويج المخدرات من أرباح غير اتجاهه وتحول إلى مصدر لمادة الحشيش إلى فرنسا عن طريق الزوار الذين يترددون على المنزل الذي اكتراه في قصبة الوداية، وأن مهنته كصحفي لم تكن سوى غطاء لتجارته الحقيقية. أما عن علاقته بالعناصر القادمة من الأقاليم الصحراوية فقال إنها تهدف إلى الغرض ذاته، وذلك لجلب الكوكايين الذي يصل المغرب عن طريق بعض الأقطار الإفريقية لتصديره من جديد إلى فرنسا. أما المؤذن فإنه ادعى أنه ليس إلا واسطة بين الأوروبي ورجل أتاه وطلب منه مقابل مكافأة هامة أن يقوم بحمل الحقيبة وتسليمها إلى الشخص الموجهة إليه، غير أنه لم يصمت طويلا أمام الحجج الدامغة التي أسفر عنها تفتيش بيته، حيث عثر الباحثون على أوراق المدعو حميد بن موسى وعلى ملابسه، كما رصدوا آثار دم تبين أنه دمه. وقد جاء في اعترافاته المفصلة أنه ارتكب منذ 30 عاما جناية قتل حكم عليه من أجلها بالسجن المؤبد، وقد اشتغل طوال مدة اعتقاله بصناعة الخبز للسجناء،
ولما غادر المعتقل كان على علاقة بشخص عرفه بصاحب الفرن فاستخدمه، وطوال سنة كان من حين لآخر ينوب عن مؤذن مسجد القصبة إلى أن توفي فأخذ مكانه. كما أقر أنه كان قد تاب من كل الأفعال الشيطانية وأنه صار ملتزما بأداء الصلوات الخمس في أوقاتها، لكن الأقدار حسب زعمه شاءت أن ترسل له رجلا يظهر أنه من الشمال قال إنه اقتحم عليه مسكنه وطلب منه أن يأويه ليلة أو ليلتين لقاء مكافأة هامة. قال إن الرجل كان ملاحقا من قبل الشرطة. ولما صارحه بمحتوى الحقيبة والمهمة التي جاء من أجلها إلى الرباط، دار ببال المؤذن أن يحل محله بعدما يتخلص منه بأي طريقة. وما أن نام الرجل وكان متعبا لطول السفر أجهز عليه قتله واستولى على هاتفه المحمول وعلى كل ما كان معه من مال. في الصباح قام بتقطيع الجثة، رمى الجذع في مكان والأطراف في مكان آخر. ملفات بوليسية. اختطاف الشيخ 30. في قرية إيدوك ناديف في سوس ولد محمد بن علي في العام 37 900 وألف. ولد في أسرة فقيرة، وما كانت ولادته لتستوقفنا اليوم لولا التطورات التي عرفتها حياته في المراحل اللاحقة. ككل أطفال القرية التحق محمد بالكتاب لحفظ القرآن، ولما بلغ 11 من عمره اضطر إلى التوقف عن الدراسة، فقد دفعته ظروف الفاقة التي تعيش فيها أسرته إلى العمل راعي غنم لدى أحد أقربائه من سكان القرية. لما تناهى الخبر إلى عم له يقيم في الدار البيضاء حيث يعمل تاجرا في المواد الغذائية لم يتقبل الأمر، ولذلك فإن العم إبراهيم حضر إلى إيدوك ناديف في العام 49 900 وألف. عرض على شقيقه والد محمد أن يصطحب معه الفتى إلى الدار البيضاء ليعمل معه في التجارة. كان محمد في ربيعه 12، وكان عرض العم إبراهيم مغريا، ذلك أنه في مقابل عمل الفتى سيقدم إعانات هامة إلى عائلته. لما حل بالدار البيضاء لم يكن محمد يتحدث غير السوسية، ولم يكن يعرف من العربية إلا ما تعلمه في الكتاب، ولكن المحيط الذي حل به كان يحتم عليه أن يتعلم الفرنسية، ذلك أن متجر عمه كان يقع في المدينة العصرية، وفي تلك الحقبة حيث كان المغرب تحت الحماية الفرنسية كان أغلب سكان الحي من الفرنسيين والباقون من جنسيات مختلفة. كان محمد في مرحلة أولى يحمل طلبيات الزبناء إلى منازلهم، وكان يحصل لقاء ذلك على مكافآت سخية. وقد أبان الفتى عن ذكاء حاد، فخلال فترة قصيرة تمكن من أن يتعلم عدة عبارات باللغة الفرنسية كانت تمكنه من التواصل مع الزبناء. استطاع الفتى أن يندمج سريعا في هذا المحيط الجديد الذي لا علاقة له بقرية إيدوك ناديف. اقترح أحد الزبناء من الفرنسيين وكان رجل تعليم أن يعطي محمدا دروسا ليلية في اللغة الفرنسية. سريعا ظهرت النتائج، وصار محمد يكتب ويقرأ الفرنسية. ولما بلغ 16 كان محمد صلة وصل قوية بين متجر عمه إبراهيم والزبناء، كما أنه استطاع أن يكون رأس مال صغير من المكافآت التي كان يحصل عليها. وكانت الفترة التي قضاها في خدمة تجارة عمه قد جعلته يكتسب الحس التجاري. كان محمد بموازاة مع عمله يتاجر من حين لآخر في الأثاث القديم، ثم تدرج بنشاطه إلى أن صار يتاجر في السيارات المستعملة. عن طريق هذه التجارة تحديدا تمكن من التعرف على مدير أكبر شركة لبيع السيارات في الدار البيضاء. وما لبث الرجل أن عرض على عم محمد توظيف الشاب في شركته. وافق العم إبراهيم. بعد أشهر صار محمد ضمن موظفي شركة بيع السيارات.
أراد مدير الشركة أن يدعمه أكثر، ولذلك وجهه إلى إحدى المدارس الخاصة التي كانت تقدم دروسا في المحاسبة. واظب محمد 3 أعوام، بعدها حصل على شهادة الدروس الثانوية في المحاسبة. لم يكن محمد قد انقطع عن تجارته في السيارات المستعملة، بالرغم من أنه صار مسؤولا عن صندوق الشركة. تمكن من أن يخرج أسرته من الفقر الذي كانت تعيشه في قرية إداوك نديف، وتمكن من التدرج بسرعة نحو المسؤوليات الأكبر في الشركة. في العام 63 900 وألف تمت ترقيته إلى رئيس قسم الحسابات ونائبا للمدير الفرنسي. وقتها كان في 26 من العمر. كان عليه أن يسافر إلى فرنسا في مهمة، وكان عليه أن يحصل على جواز سفر. كان مدير الشركة يداعبه بمناداته الشاب 30، وقد اشتهر بهذا اللقب، ولذلك نراه اختار 30 اسما عائليا له. بعد سنوات تمت مغربة الشركات الأجنبية. كان محمد قد لعب دورا هاما في المفاوضات الخاصة بمغربة شركة بيع السيارات، ومكن المالكين من أرباح مهمة جعلته يحصل على مكافأة أتاحت له اقتناء 20% من أسهم الشركة. في الآن نفسه وسع نشاطه إلى الاستيراد والتصدير. كان متألقا وازداد تألقا بعد أن ارتبط بابنة أحد كبار التجار السوسيين في الدار البيضاء، وقد رزق منها بولد وحيد سماه موسى باسم أبيه. وفر محمد لابنه تربية جيدة وتكوينا جيدا في التدبير والتجارة. وفي العام 2000 سلم الحاج محمد 30 مفاتيح تجارته لولده موسى، وتفرغ لهوايته المفضلة راديو الهواة راديو أماتور، ذلك النشاط الذي كان يتيح له الالتقاء بشخصيات عالمية مرموقة. كما كان من هواية الحاج 30 المشي. كان يغادر منزله كل صباح في 7:07 ولا يعود إلا في حدود 9 بعد أن يكون قد قطع عدة كيلومترات. كان الحاج 30 رجلا معروفا في الدار البيضاء. ذات مرة أثناء مزاولته رياضة المشي، وبينما كان مارا بشارع مولا يوسف، استوقفته مراهقتان. ارتمت إحداهما في حضنه، كانت تقبل كتفه وهي تردد: عمي الحاج، عمي الحاج. وفي الوقت ذاته كانت المراهقة الثانية تدفعه باتجاه سيارة متوقفة على بعد أمتار. لم يكن يستطيع المقاومة، ربما بسبب عامل المباغتة الذي تحركت به الفتاتان. في لحظات أدخل الحاج محمد 30 السيارة. تلقفه على المقعد الخلفي رجل من 2 مقنعين كان على متن تلك السيارة. حاصرته من الجانب الآخر إحدى الفتاتين، ثم انطلقت السيارة. كانت الفتاة الأخرى قد جلست إلى جانب السائق. ما أن تحركت السيارة حتى وضع على رأس الحاج 30 غطاء لم يكن يمكنه من رؤية الطريق الذي تسلكه السيارة. قدر الحاج 30 أن الرحلة دامت نحو من نصف ساعة لما توقفت السيارة داخل مرآب شاسع. بعدما تم إنزاله اقتيد إلى غرفة. هناك أزيح عنه الغطاء الذي كان يحجب عنه الرؤية. كان الرجلان المقنعان يقفان أمامه، وتحت التهديد بسكين كبير أجبر الشيخ على التجرد من كل ملابسه حتى من ملابسه الداخلية. ولما صار كيوم ولدته أمه أدخلت عليه الفتاتان، كانتا عاريتين، أحاطتا به بينما كان أحد المقنعين يلتقط صورا. بعد حين اختفت الفتاتان. تقدم منه أحد المقنعين، أسقطه على الفراش وربطه إليه. قال له إن عليه أن يدفع فدية قيمتها 500,000 درهم إن أراد أن يستعيد حريته ويبقى على قيد الحياة. حاول الحاج 30 أن يقنع خاطفيه بأنه لا يملك المبلغ المطلوب، ولكنه لم يفلح، إذ فاجأه أحد المقنعين بأنه يعرف كل التفاصيل حول ممتلكات وثروة الحاج 30. قال له إنه يعلم أن الفدية المطلوبة لا تمثل سوى غرفة من بحر، ولذلك فإن مصلحته أن يستجيب.
الحاج 30 رجل ذكي كما رأينا، ولذلك فإنه مع التفكير في طريقة تمكنه من الانفلات من قبضة خاطفيه أبدى استعداده للامتثال والاستجابة لمطالبهم. وقد خطط الخاطفان لكي يتم ذلك عبر مرحلتين. في مرحلة أولى كان يريدان التأكد من صدق نيته، ولذلك طلبا منه أن يزودهما بالرقم السري لبطاقته البنكية لسحب مبلغ بسيط من حسابه عن طريق شباك السحب الأوتوماتيكي. ولما تسنى لهما ذلك أيقنا أن الرجل عازم على الدفع. لحسن حظ الحاج 30 أنه كان يحمل معه دفتر شيكات. طلب منه المقنع الذي بدا أنه من دبر الاختطاف أن يحرر شيكا بالمبلغ المطلوب وأن يوقعه. قبل عودتهما من الشباك الأوتوماتيكي حضرت الحاج 30 فكرة. هو يعلم من خلال ممارسته هوايته كراديو أماتور للاتصال اللاسلكي أن نداء استغاثة في حالة الكوارث أو الصعوبات التي يواجهها البحارة أو الملاحون يتم التعبير عنه بعبارة ماي ايدي. كان عليه أن يضمنها الشيك عله يقع في يد شخص يستطيع فهم القصد من ذلك. حرر الحاج 30 الشيك وقيمته 500,000 درهم، وبجانب توقيعه أضاف الحرفين اللاتينيين M و D. لاحظ ذلك من يبدو أنه زعيم العصابة وسأله عن سبب إضافة الحرفين إلى التوقيع. قال له إنه يعرف توقيعه الحقيقي. رد الحاج 30 بأنه يضيف الحرفين حين يوقع الشيكات الخاصة بحسابه الشخصي دون الشيكات الخاصة بالشركة. بدا وقد أقنع خاطفيه. ألم يثبت حسن نيته عندما منحهم الرقم السري لبطاقته البنكية؟ أخذ أحد الخاطفين الشيك وقصد الوكالة البنكية المشار إليها فيه. لما تقدم إلى الشباك أبلغه الموظف بأن المبلغ غير متوفر في خزانة الوكالة، وأن عليه إما أن ينتظر إحضار المبلغ من الوكالة المركزية أو أن يدفع الشيك في حساب بنكي. سأل الرجل عن مدة الانتظار. رد الموظف أنها قد تستغرق ساعتين. لم يكن لديه من خيار غير القبول. سلم الموظف الشيك مقابل وصل، ثم اختفى على أن يعود بعد ساعتين. لما انصرف الرجل لاحظ الموظف وجود حرفي M و D بجانب التوقيع الصحيح للحاج 30، فعرض الأمر على مدير الوكالة الذي قرر الاتصال بابن الحاج 30 موسى. تم إبلاغه بالشيك وبالحرفين الموضوعين بجانب التوقيع. رد موسى بأنه لم يرى والده منذ الأمس، وبما أنه لم يكن موجودا في المكتب فقد وعد بالاتصال بمدير الوكالة البنكية بعد دقائق. حاول موسى الاتصال بهاتف والده ولكنه كان مغلقا على غير عادته. أرسل أحد أعوانه إلى المنزل. عاد الرجل يقول إن الحاج خرج صباحا ليتمشى على الكورنيش ولكنه لم يعد. بدأ القلق يتسرب إلى نفس موسى ابن الحاج 30، ولما أعاد الاتصال بمدير الوكالة البنكية سأله عن الحرفين المضافين إلى التوقيع. أبلغه بأنهما حرفا M و D. تذكر موسى هواية الاتصال اللاسلكي لوالده، وتذكر أن الحرفين معا يعنيان ماي ايدي وهو طلب النجدة. أيقن الآن أن والده يواجه خطرا ما. غادر مكتبه، وأول ما خطر بباله أن يتصل بوالي الأمن، وكان صديقا قديما له. عرض عليه القصة وحكاية نداء الاستغاثة الموضوع بجانب التوقيع في الشيك. قرر الوالي أن يوضع المستفيد من ذلك الشيك تحت المراقبة دون أن يترك مجال للإحساس بأنه مراقب، وتم إسناد الملف إلى أحد الضباط المتمرسين. وفي الوكالة البنكية الرئيسية تم الاتفاق على أن يتم صرف المبلغ المضمن في الشيك دون عراقيل. في 3 بعد الزوال حضر إلى الوكالة البنكية الرجل الذي سيسحب المبلغ. وقع على ظهر الشيك ثم قبض المبلغ. أعطاه الموظف كيسا من ثوب وضع فيه المال ثم انصرف. لما خرج من باب الوكالة البنكية نظر يمينا ويسارا ثم عبر الشارع. في الجانب الآخر كانت تنتظره سيارة، ما أن ركب حتى أقلع.
من سطح العمارة التي توجد بها الوكالة البنكية أعطى الضابط الأمر لسيارتين باقتفاء أثر السيارة. تجاوزتها الأولى، علم أنهما اثنان في المركبة، بينما تابعتها الثانية من بعيد. كانت الوجهة منطقة عين دياب. بعد حين توجهت السيارة نحو شارع أنفا، توقفت عند الفيلا 152. نزل الرجل الذي يحمل الكيس، نظر يمينا ويسارا ثم دخل الباب، تبعه صاحبه. وما أن أغلق الباب حتى باشرت الفرقة الأمنية عملية الاقتحام. لم تترك فجائية التحرك أمام الرجلين فرصة للهروب أو المقاومة. في غرفة داخل الفيلا عثر على الحاج 30 مكبلا على الفراش، كان عاريا. حسب أن العصابة جاءت لتصفيته، ولكن الضابط طمأنه بأنه جاء لإنقاذه وأن نداء الاستغاثة الذي بعث به قد وصل. فرح الشيخ، ولكن كم كانت كبيرة مفاجأته عندما اكتشف أن من خطط وأشرف على عملية خطفه لم يكن سوى موظف سابق في شركته تم تسريحه لخيانة الأمانة. ملفات بوليسية. حلاق سمسار نصاب. في 25 من مارس من العام 2009 تلقى العميد الإقليمي رئيس المصلحة الولائية للشرطة القضائية بالرباط تعليمات من الوكيل العام للملك بمحكمة الاستئناف يطلب منه استقبال السيد أحمد العارشي مدير الشؤون العامة في وزارة الاقتصاد والمالية الذي يسعى إلى تسجيل شكاية. ترقب العميد الإقليمي عمر المنشاوري وصول الموظف السامي لمعرفة موضوع الشكاية. لم يتأخر في الوصول. كان العميد المنشاوري قد أوكل مهمة تتبع هذا الموضوع إلى الضابط الممتاز رشيد محمودات، وكان ضابطا أثبت دوما كفاءته. جاء في تصريح السيد أحمد العارشي أنه استقبل مساء الأمس مواطنا طلب مقابلته لغرض شخصي وسري. قال مدير الشؤون العامة في وزارة الاقتصاد والمالية إنه تردد قبل أن يوافق على استقبال الرجل، وإنه لما استقبله تم ذلك بحضور الكاتبة، وإن الرجل أبدى إلحاحا على أن يكون اللقاء رأسا لرأس. وأمام رفض طلبه وبعد تطمينه بأن ما سيقوله سيظل طي السرية، قبل ذلك الشخص أن يتكلم. قال إنه يدعى علال المرغوب، وإنه والد الشاب الذي توسط لتشغيله الحلاق مصطفى الدمياطي. أوقفه المدير، فاجأه الموضوع فيما يبدو. قال علال المرغوب إن لديه ولد شاب مجاز في الاقتصاد، وإنه علم من الحلاق الدمياطي أنه صديق قديم لمدير الشؤون العامة في وزارة الاقتصاد، وإنه طلب منه التوسط له في ملف توظيف ولده. قال إن الحلاق تسلم منه لقاء ذلك 10,000 درهم، ولكنه لم يفي بوعده وادعى أن ذلك المبلغ غير كاف. قال علال المرغوب إنما شجعه على ما سبق أن زبناء للحلاق الدمياطي أكدوا له زيارة المسؤول في وزارة المالية صالون الحلاق الدمياطي خلال الشهر الماضي، وأنه قال للحاضرين إنه صديق طفولة. في تصريحه أمام العميد الإقليمي عمر منشاوري قال السيد أحمد العارشي إنه أنهى مقابلته مع علال المرغوب بأن وعده بحل قريب لمشكلة ابنه. كان على الضابط الممتاز رشيد محمودات أن يعد ملفا متكاملا حول الحلاق قبل أن يباشر المراحل التالية من التحريات. توجد لدى مصلحة الاستعلامات ملفات عن كل الحرفيين بحكم البحث الذي تجريه مصالح الأمن قبل تسليمهم الرخص. اكتشف أن المدعو مصطفى الدمياطي وإن لم تكن لديه سوابق جنائية فإنه سبق أن كان أكثر من مرة موضوع شكايات، غير أنه كان في كل مرة يتمكن بمكره من الإفلات من الإدانة. فقد كان مصطفى الدمياطي فضلا عن مهنته كحلاق يعمل سمسارا يتوسط في كراء المنازل وفي بيعها.
خلص الضابط الممتاز رشيد محمودات إلى أنه سيكون في مواجهة شخص سيحاول بكل الحيل التملص والإفلات. استمع الضابط لعلال المرغوب، قال إنه اعتاد على التردد على صالون الحلاق مصطفى الدمياطي لقربه من منزله ولأنه ملتقى لعدد من الأصدقاء والمتقاعدين. وذات مرة في يوم من شهر مارس من العام 2009 أخبره الحلاق مصطفى بأن صديقا قديما له هو صديق طفولة زاره في الصالون، وإنه لم يكن قد التقاه منذ سنين طويلة. مضى الحلاق إلى أن صديق طفولته أصبح الآن مدير الشؤون العامة في وزارة الاقتصاد والمالية. يحكي علال المرغوب أن ما قاله الحلاق صادف غصة في نفسه سببها ولده الحاصل على الإجازة في الاقتصاد والعاطل عن العمل، ولذلك بادره بسؤاله إن كان مستعدا للتوسط لدى صديقه لتيسير توظيف ابنه العاطل، خاصة وأنه علم أن وزارة الاقتصاد بصدد توظيف الخريجين. وافق الحلاق على القيام بدور الوسيط، ولكنه سأله عما إذا كان مستعدا للتضحية من أجل ولده. كان يعلم أن الرجل مستعد لكل ما سيطلبه منه، ولذلك يحكي علال بعد أسبوع أبلغه بأنه بحاجة لشراء هدية محترمة لصديقه مدير الشؤون العامة في وزارة الاقتصاد حتى تنجح الوساطة ويتم تشغيل الشاب. قال علال المرغوب المتقاعد إنه اقترض 10,000 درهم، وكان المبلغ الذي حدده الحلاق وسلمه إليه. لاحقا يقول علال إنه فطن إلى أن الحلاق رتب لحظة تسلمه المبلغ، وتم ذلك دون أي شاهد. بعد شهر لم يتوصل علال بأي رد، ولما استفسر الحلاق رد بأن المدير أخذ المبلغ كله، وأنه لمح إلى أن 10,000 درهم غير كافية، وأن على والد المرشح للتوظيف أن يدفع المزيد. لم يكن بمقدور علال المرغوب أن يدفع المزيد، فمنحة التقاعد التي يتقاضاها لا تكفيه حتى لتوفير الضروريات لأسرته، ولذلك قال إنه طلب من الحلاق أن يعيد إليه ماله. منذ تلك اللحظة صار الحلاق يراوغ، وذات يوم قال له إن المدير بوزارة الاقتصاد سوف يوظف ابنه العام القادم، وما عليه إلا أن ينتظر ويتحلى بالصبر. ولكن علال الذي لاحظ أن الحلاق لا يستقر على فكرة واحدة أصر على استرداد 10,000 درهم، ولذلك قصد الوزارة وطلب مقابلة شخصية مع السيد أحمد العرشي مدير الشؤون العامة في وزارة الاقتصاد والمالية. أوهم الضابط الممتاز رشيد محمودات علال المرغوب بأنه سوف ينصب فخا للمدير، وأن ذلك يقتضي تعاون الجميع وخاصة الحلاق. أبلغه بأن الشرطة سوف تمنحه 10,000 درهم الإضافية المطلوبة لتوظيف ابنه. اقتنع علال بالتعاون مع الشرطة، وتم تحديد موعد للقاء به في مكان سوف يعلمه في حينه، حيث سيتم تسليمه المبلغ الذي سيكون عليه أن يدفعه للحلاق الذي سيوضع تحت المراقبة. أكد الضابط أن الطريق للإيقاع بالمدير يمر عبر الحلاق مصطفى. تم الاتفاق على الإبقاء على الخطة طي الكتمان. في اليوم المحدد انتقل الضابط إلى حي النهضة، والتقى بعلال المرغوب غير بعيد عن طريق عكراش، وسلمه ظرفا به 10,000 درهم يتعين تسليمه للحلاق. سلمه الضابط أيضا جهاز تسجيل وضعه في الجيب الأعلى من معطفه. كان الغرض أن يتم تسجيل الحوار الذي سيدور بين علال والحلاق. رأسا توجه علال إلى صالون الحلاق، وظل الضابط يراقبه من بعيد. لم يكن هناك، وكان على علال أن ينتظر. في حدود 7 مساء جاء مصطفى الحلاق، وجد علال ينتظره، فاجأه بأن عرض عليه أن يسلمه 10,000 درهم إضافية لإرضاء المدير في وزارة الاقتصاد وللتعجيل بتوظيف ولده. سر الحلاق لهذا العرض، ولكن علال أصر على أن يرافقه لتسليم المبلغ، غير أن الحلاق رد بأن تصرفا كذاك لا يليق بمقام السي أحمد العرشي. كانت آلة التسجيل تلتقط كل الكلام.
تظاهر علال بأنه استسلم وسلم الظرف لمصطفى الحلاق. كان الضابط يهم بالإطباق على الحلاق وبحوزته 10,000 درهم، لولا أن شيئا لم يكن في الحسبان حدث. فقد اقتحمت امرأة صالون الحلاقة وهي تصرخ في وجه الحلاق تطالبه بأن يفي بوعده وإلا فإنها ستطلب الشرطة. امتقع وجه الحلاق، حاول تهدئة المرأة ولكنها واصلت تصرخ. قالت إنها تطالب بحق ابنتها التي ذهب بمستقبلها وتلاعب بشرفها. بدا الحلاق محرجا، خاصة لما هددت المرأة بمتابعته بتهمة اغتصاب ابنتها القاصر. في تلك اللحظة سلم الحلاق المرأة الظرف الذي بداخله 10,000 درهم، والذي كان قد تسلمه قبل قليل من علال المرغوب. دفع المرأة إلى الخارج وهو يعدها بأنه سيلحق بها بعد قليل. كان الضابط الممتاز رشيد محمودات يتابع الوقائع، وقد فوجئ بتسليم الحلاق المال للمرأة. اتصل برئيسه فكان الأمر بالتدخل وتوقيف المرأة قبل أن تبرح الصالون. تحرك الضابط وعدد من مساعديه كانوا في الجوار. أوقف المرأة وطالبها بتسليمه ما بيدها. ترددت، ثم بعد أن تأكدت أن الأمر يتعلق برجال شرطة سلمته الظرف. سألها الضابط عن قصتها مع الحلاق. قالت إنه تلقى منها 5,000 درهم مقابل تدخله لتشغيل ابنتها البالغة من العمر 17 عاما في إحدى الشركات. ولما حضرت في الموعد الذي كان قد حدده لها لمرافقتها إلى إدارة الشركة، أخذها إلى شقة في حي النهضة وقام باغتصابها وافتضاضها. قالت المرأة إنها ظلت حتى الآن تخفي الأمر عن زوجها والد البنت، خاصة وأن الحلاق وعد بالزواج منها. وجد الضابط نفسه الآن أمام قضيتين، وكان ضروريا إلقاء القبض على الحلاق مصطفى الدمياطي للاستماع إليها. اقتيد الجميع إلى مقر ولاية الأمن. ادعى الحلاق أنه إنما تلقى 10,000 درهم من علال المرغوب على سبيل السلف، وكان ينوي صرف المبلغ في إصلاح الضرر الذي لحق بنت المرأة المشتكية، ولذلك سلمها الظرف فور وصولها إلى الصالون. ولكن الضابط محمودات قطع أمام الحلاق كل محاولة للتملص حين أسمعه التسجيل الصوتي لحواره مع علال. اعترف الحلاق بأنه لا علاقة له بالسيد أحمد العرشان مدير الشؤون العامة في وزارة الاقتصاد، وإن كل ما قاله كان من نسج خياله بغرض الحصول على المال لتسديد ديون تراكمت عليها. اعترف أيضا باغتصاب الفتاة، وتم تقديمه إلى الوكيل العام للملك لمتابعته من أجل النصب والاغتصاب. ملفات بوليسية. ظلم ذوي القربى. أواخر أربعينيات القرن الماضي عرفت عدة جهات من المغرب مجاعة كان لها أثر كبير على السكان، إذ دفعت الآلاف من أبناء تلك المناطق إلى الهجرة إلى المدن الكبرى. في جملة الذين هاجروا من سوس إلى الدار البيضاء شاب اسمه مليموح الإدريسي، الذي سرعان ما وجد عملا لدى أحد موزع قطع غيار الآلات. كان فرنسيا ينحدر من شمال فرنسا، كانت تجارته رائجة، وقد وجد مليموح الإدريسي في بيئته الجديدة كل ما يشجعه على العمل بجد وتفان. وسرعان ما أوكل إليه رب العمل مسؤولية الإشراف على تدبير مخزن السلع التي يستوردها من فرنسا ومن بلدان أخرى. كان لمليموح ابن عم شاب في 18 من العمر يدعى مولاي العربي الإدريسي، وقد التحق به في الدار البيضاء باحثا بدوره عن عمل. ولكن مليموح تفادى التوسط له لدى الفرنسي لتشغيله، كان يخشى أن يصدر عنه ما قد يسيء إلى الثقة التي يحظى بها من رب العمل الفرنسي، ولكنه مع ذلك سعى له لدى أحد الزبناء الذي قبل بتشغيله. وهكذا اشتغل مولاي العربي الإدريسي لدى تاجر خردة
في عين سبع. كان تاجر يهوديا متدينا يسمى موشي بن عزار، وكان معروفا بجده واستقامته. في مرحلة أولى عهد إلى مولاي العربي بتفكيك الآلات المتلاشية واستخراج ما بها من نحاس وحديد وألومنيوم وغير ذلك مع ترتيب كل تلك المواد. أبدى مولاي العربي جدا ومثابرة في العمل، كان لا يتوقف إلا عندما يسمع الآذان للصلاة. وقد عمد التاجر موشي بن عزار إلى اختبار أمانة الشاب، وأيقن أن مولاي كذلك كان يناديه شاب أهل للثقة، وقد خصص له غرفة في المستودع جعلها مسكنا له. لم يكن موشي يعمل يومي السبت والأحد، وكان يغلق محله قبل مغرب الجمعة ثم يأوي إلى منزله الموجود في موقع المخزن. كان مولاي العربي يقوم يومي السبت والأحد بزيارة ابن عمه مولاي موح، وأحيانا يذهب لاستكشاف المدينة. وذات مرة فكر في القيام بجولة عبر المحلات التي تبيع الخردة بالتقسيط. اكتشف أن موشي بن عزار يشتري البضاعة بثمن يزيد عما هو متداول. فكر في أن يشتري الخردة ثم يبيعها إلى التاجر موشي، ولكنه لم يرضى القيام بذلك دون استشارة مشغله الذي وافق. ففي نهاية الأمر سوف يحصل على البضاعة بثمن أقل، وفي الوقت ذاته اعتبر الأمر تشجيعا لمولاي. مكن ذلك النشاط الموازي مولاي العربي من أن يكون رأس مال محترم. بعد فترة اشترى سيارة كان يحمل عليها مشترياته، وبعد أن حصل على رخصة سياقة ضاعف مردوده في عمله. في العام 55 900 وألف، وبينما كانت تتراءى في الأفق تباشير استقلال المغرب، بدأ كثير من المعمرين الفرنسيين يصفون تجارتهم تمهيدا للرحيل. كان موشي بن عزار متزوجا من يهودية فرنسية تنحدر من مدينة مارسيليا، وقد ألحت عليه في تصفية تجارته والرحيل معها إلى بلادها. كانت زوجة موشي تضغط عليه بقوة، وكان هو يبحث عن من يشتري منه المخزن. لم يجد من يشتريه، وفي نهاية المطاف استقر رأيه على تفويته لقاء ثمن رمزي لمولاي العربي تقديرا لوفائه وإخلاصه. وهكذا بعد نحو 10 أعوام من وصوله صار مولاي العربي الإدريسي يملك محلا تجاريا هاما في عين سبع بالدار البيضاء. في تلك المرحلة عرفت التجارة بعض الركود، ولذلك فكر مولاي العربي في زيارة قريته النائية في سوس. كانت زيارته الأولى منذ أن استقر بالدار البيضاء، وقد أرادها مولاي أن تكون زيارة مدوية. اشترى سيارة فاخرة من تلك السيارات الأمريكية التي كانت متداولة وقتها وبأثمنة في المتناول. اشترى هدايا كثيرة للأحباب. كان لمولاي خال هو فقيه القرية، وكانت له بنت كانت في 7 من عمرها أو 8 يوم غادر مولاي العربي القرية. كانت طفلة وديعة تصاحبه من حين لآخر حين كان يقود قطيع الماعز إلى المرعى. طوال الطريق ظل مولاي يحاول أن يرسم صورة لصفية بنت الخال بعد كل هذه السنوات التي غاب عنها، ولذلك فإن زيارة الخال كانت من اللحظات الأقوى في برنامج مولاي العائد إلى القرية، وقد تحقق له الحلم وصار ذا جاه ومال. كان يوما احتفاليا ذاك الذي حل فيه مولاي بأطراف القرية على متن سيارته الأمريكية الفارهة. لما ذهب إلى بيت خاله الفقيه لم يصدق ما رأته عيناه. كانت جميلة زادها خجلها جمالا. ها هي صفية بنت الخال، حورية في ربيعها 18. لم يتردد مولاي خطبها من خاله، وما أن مرت 1 أيام حتى زفت إليه صفية. كان مولاي يعيش أسعد أيامه. عاد مولاي إلى الدار البيضاء ومعه زوجته صفية. كان التاجر موشي بن عزار قد ترك له البيت بما فيه من أثاث، لم تكن تنقص إلا ربة البيت. مرت الشهور وتعاقبت السنوات،
ولم يرزق مولاي من ابنة خاله صفية بالولد، ولكنه كان راضيا بقضاء الله. كانت صفية قد نالت حظا هاما من التعليم الديني، وفي الدار البيضاء تابعت دروسا في اللغة الفرنسية ثم في التدبير. صارت الذراع الأيمن لزوجها في تسيير مقاولته التي توسع نشاطها في السنوات الأولى للاستقلال. كثرت المهام على صفية، ولذلك وظفت شابة تعرفت عليها في ملجأ الأيتام. كانت عائشة المرادي تبلغ من العمر 20 عاما، وكانت متخصصة في المحاسبة. أسكنتها في إحدى الغرف، ما جعلها تتفرغ لعملها بجد وتفان. بدأت صحة صفية تتدهور، ولكنها وجدت في عائشة خير معين لها. كان مولاي العربي منهمكا في إبرام الصفقات، لم يكن يفكر في الخلف، فقد رضي بقسمته. كانت الفحوص الطبية والتحاليل المخبرية قد أثبتت أن صفية عاقر. وبينما كانت أعمال مولاي العربي في نمو وازدهار، كانت أطماع بني عمه تزداد. صار إدريس ابن مولاي موح كثير التردد على بيت مولاي العربي الذي يناديه عمي. كان واضحا أن صلة الرحم آخر ما كان يفكر فيه الرجل، وقد فطنت صفية إلى ذلك وهي في مرضها. كانت ترى أن ابن مولاي موح يتحين لحظة رحيل مولاي العربي لينقض على ما تملكه يده. كانت صفية تحس بأنها تعيش الأنفاس الأخيرة من حياتها. اشتد بها المرض، وذات مساء لما سكنت إلى مولاي العربي فاتحته في موضوع الخلف. قالت له: تزوج، عسى الله يرزقك ولدا يرثك. لم يكن مولاي العربي يفكر في الأمر، ولكن صفية ألحت عليه. اقترحت عليه أن يتزوج عائشة، وكانت قد لمست وفاءها وإخلاصها. تزوج مولاي العربي من عائشة، وبعد أشهر حملت، ولدت له موسى، مولاي موسى. بعد هذه السنين الطويلة بلا ولد، لكم أن تتصوروا مقدار فرحة مولاي العربي. من فراش مرضها كانت صفية تشاطره الفرحة. بعد أشهر قليلة توفيت صفية، وقد حزن مولاي العربي لموتها حزنا شديدا تدهورت له حالته الصحية. وبعد نحو عام مات. بدا الجو وقد خلا لإدريس ابن مولاي موح الذي كان يتحين الفرصة لينال ثروة الراحل مولاي العربي. هو يعلم أن ولادة موسى أربكت حساباته الأصلية، ولكنه فكر بأنه سيستطيع الاستحواذ على المتاع الذي آل إلى الصبي وأمه. خطط إدريس للزواج من عائشة، كانت أرملة شابة وغنية، ثم إنه رأى أن زواجه منها هو الطريق الأقرب إلى ثروة مولاي العربي. أوحى إليها بأنها بحاجة إلى رجل ثقة يساعدها. في مرحلة أولى تجاهلت نصيحته، وكانت قد استقدمت من ملجأ الأيتام شابة مثلها كانت قد درست المحاسبة. كانت تلك الشابة وتدعى ربيعة ذات أخلاق حسنة وعفة، كما أنها أبانت عن قدراتها في تدبير النشاط التجاري لعائشة وولدها مولاي موسى. ذات يوم فاجأها إدريس بأن عرض عليها الزواج. ألح وتظاهر بأنه يريد مصلحتها ومصلحة ابنها موسى. قبلت وتم الزواج. بعد أشهر اشترى بقعة أرضية باسم زوجته عائشة. قال لها إنه يريد أن يبني لها بيتا يوفر لها ولولدها كل أسباب الراحة. وهي تتابع أطوار البناء لاحظت أنه بنى سردابا كبيرا. لما سألته قال لها إنه سيستعمله لتخزين الأشياء الثمينة والنادرة التي يحصل عليها من الخردة. بعد أشهر صار المسكن جاهزا. لاحظت عائشة أن إدريس يضيق عليها الخناق، إذ يجبرها على المكوث في البيت بدعوى رعاية شأن ابنها. صار هو الآمر الناهي في تدبير التجارة، وإن كانت ربيعة ظلت ممسكة بأسرار كثيرة. مع مرور الوقت تبين أن إدريس إنما سعى إلى عزل عائشة عن محيطها. كان يوهمها بأن ربيعة التي استقدمتها من مأوى الأيتام خانت الأمانة وصارت تسايره. كانت ربيعة
قد باعدت بين زياراتها لعائشة، ما جعلها توقن بما يزعمه إدريس. في الآن نفسه كانت لهجة خطاب إدريس قد تبدلت، صار يعيرها بماضيها في دار الأيتام وبأنها لا عائلة لها، صار يضربها. وفي سياق خطة بدت مرسومة سلفا سجل موسى في مدرسة خاصة تتوفر على قسم داخلي. صارت عائشة معزولة تماما الآن، كانت تعي أبعاد تلك الخطة الجهنمية، ولكنها كانت تفتقد إلى وسائل المقاومة. لاحظت أنه يحاول إرغامها على توقيع وثائق تجردها من ممتلكاتها. تظاهرت بفقدان الذاكرة، لم تعد توقع بتوقيعها الحقيقي. لما يئس منها سعى إدريس إلى تقرب أكثر من ربيعة، أبلغها بتدهور الحالة الصحية لصديقتها عائشة، ولكنه ظل يحول بينها وزيارتها. طلب منها الزواج حتى يتسنى لهما أن يكونا وكيلين عن عائشة وابنها موسى، ولكن ربيعة التي وعت مرامي إدريس اشترطت عليه أن يكون الزواج كامل الأركان مستوفيا كل الشروط، وكان هو يقترح عليها زواجا عرفيا. كانت قد استشارت مرشدة دينية في الأمر، قالت لها إنما يعرضه إنما هو زنا مقنع. وصل إدريس مناوراته ولقاء رشوة حصل على شهادة العزوبة، ظن أن الطريق صار سالكا الآن نحو إتمام زواجه من ربيعة، ولكنها مع تظاهرها بقبول عرض الزواج اشترطت عليه أن تعرض زوجته عائشة على طبيب للأمراض العصابية للحصول على شهادة تثبت عجزها العقلي. لما حضرت معه إلى البيت لاحظت ما آلت إليه عائشة. لما تم نقلها إلى المستشفى وبالرغم من محاولاتها إثبات سلامتها العقلية، إلا أن زوجها أثر على قرار الطبيب الذي ارتأى الإبقاء عليها رهن المراقبة. توجهت ربيعة بعد أن أفلتت من مراقبة إدريس إلى المرشدة الدينية، حكت لها ما آلت إليه عائشة بتدبير من زوجها إدريس. كانت المرشدة الدينية سيدة محترمة لعلمها ومبادراتها الإنسانية العديدة، ولذلك رأيناها تبلغ الوكيل العام للملك. كان ذلك منطلق تحرك فريق يتكون من ممثل للنيابة العامة وعميد شرطة من المصلحة الولائية للشرطة القضائية إلى المصحة حيث توجد عائشة. كانت قد حقنت بلقاح مهدئ، ولكنه لم يفقدها وعيها. تم الاستماع إليها لتتكشف ملامح عمل إجرامي خطير. كان يتعين القبض على إدريس. تم توقيفه واقتيد إلى منزله، حيث عاين الباحثون أنه حول السرداب إلى معتقل حقيقي وسجن سحيق لزوجته. تأكدت عائشة من أن صديقتها ربيعة لم تخن الأمانة، وأنها هي التي استدرجت إدريس للوقوع في قبضة العدالة. استمع المحققون لإدريس الذي تحت حصار الأسئلة انهار معترفا بأنه دبر عزل زوجته عائشة عن عالمها الخارجي ليستأثر بثروتها. قال إنه يعتبر نفسه الأحق بإرث المرحوم مولاي العربي، وإن هذه المرأة عائشة استولت على مولاي العربي وما ملك. توبع إدريس بتهمة حبس عائشة واحتجازها، ونطقت المحكمة بحكم قضى بسجنه 10 سنين. استعادت عائشة حريتها واسترجعت ابنها موسى وصديقتها ربيعة، ورفعت دعوى قضائية لتطليقها من المدعو إدريس ولد مولاي موح. ملفات بوليسية. فخ محكم. الحلقة الأولى. كانت السيدة أم الغيث السكاوي متعودة على توجه كل خميس إلى السوق البلدي القريب إلى منزلها في حي البولو بالدار البيضاء. كانت تشتري من هناك كل ما تحتاج إليه من خضر وفواكه ولحوم، وقد اعتادت على أن يتحلق حول سيارتها كلما وصلت أولئك الصبية الذين يعرضون مساعدتها في حمل القفة لقاء بعض الدراهم. في كل مرة كان يفوز أقواهم وأكبرهم.
ذات خميس لاحظت السيدة أم الغيث أن الفتى الذي رافقها في جولة التسوق لديه ما يميزه عن باقي الأطفال، وإن كان يدخن مثلهم وإن كان مثلهم يشتم السيليسيون. لمست السيدة أم الغيث في عيني الصبي ما يوحي بأنه يعيش حسرة الوضع الذي يوجد فيه. كل ذلك حرك في نفس السيدة أم الغيث حماس الفاعلة الجمعوية، إذ كانت تنتمي إلى إحدى الجمعيات التي تعنى بالأطفال المتشردين. في يوم السبت الموالي على غير عادتها توجهت أم الغيث إلى السوق البلدي، وبينما كانت تركن سيارتها تحلق حولها 6 من أولئك الفتيان، وكان من بينهم ذاك الفتى الذي استرعى انتباهها يوم الخميس الماضي. اختارته دون غيره وطلبت منه أن يرافقها إلى بائع الخضر الذي كانت تتسوق منه. دار بين المرأة والخضار حديث مرموز. استنتجت أم الغيث أن الولد جدير بالمساعدة، إذ كان حديث العهد بالتدخين وبالتعاطي لشم لصقة السيليسيون المخدرة. أخذته بعيدا عن أنظار الفضوليين وطلبت منه أن يحكي لها قصته. أبلغته أنها تنتمي إلى جمعية تعنى بمساعدة الأطفال وأنها تدرس إمكانية مساعدته. فاجأها بأن ارتمى على يدها يقبلها. انخرط في بكاء شديد. بدا أن حدس أم الغيث لم يخنها في هذه المرة أيضا. بعد أن هدأ روعه حكى لها قصته، وفي سرده للوقائع كان يبدو صادقا، كان يريد الخلاص مما هو فيه. قال إن والدته توفيت قبل 2 وإن والده تزوج امرأة أخرى حولت تلك السكينة التي كانت تنعم بها الأسرة رغم ضيق ذات اليد إلى جحيم. جعلت من شقيقته الصغرى خادمة ودفعت بوالده إلى أن يطرده من البيت. قال إنه كان محبا لمدرسته ولكنه أجبر على الانقطاع عن الدراسة. أخذته أم الغيث معها إلى مقر الجمعية. أوكلت إلى إحدى الموظفات أن تملأ استمارة التحاقه بالجمعية. كان المقرر أن يعرض لاحقا على طبيب نفساني يساعده على التغلب على المشاكل التي يعيشها وعلى التخلص من إدمان التدخين وشم السيليسيون. في مقر الجمعية تمكنت أم الغيث من معرفة معلومات أخرى حول هوية الطفل. اسمه جمال. قال إن اسمه العائلي مطيع، من والده أحمد بن عبد الله مطيع ووالدته الهالكة رحمة بنت علي. قال إنه لما أخرج من بيت الأسرة كانت عائلته تقطن بحي الأمل في الزنقة 20 بالكوخ رقم 10 500 و2000. علمت أم الغيث أن الفتى رأى النور في ذلك العنوان في 20 من أبريل من العام 80 900 و1000. في ذلك اليوم السبت 7 من مايو من العام 92 900 و1000 سيقضي جمال بن حمد مطيع ذو 12 عاما ليلته الأولى تحت سقف يقيه برد الليل وقساوة الشارع. بعد أن استحم بالماء الدافئ وكان بينه والاستحمام أمد بعيد، أعطي بذلة نوم نظيفة ثم آوى إلى فراش دافئ. كانت لذيذة وجبة العشاء. في تلك الليلة الأولى لم يغمض له جفن، لم يكن يصدق الذي هو فيه، ولعله لذلك كان يصر على أن يبقى مستيقظا حتى يرى رأي العين ويلمس في صحوته حقيقة الذي هو فيه. خلت ليلته تلك من السجائر ومن لصقة السيليسيون. كان في قرارة نفسه يقسم بأنه لن يدع الفرصة التي أتيحت له تمر دون أن يحقق إصلاح حاله. حاول في الصباح باكرا الخروج إلى الساحة، ولكنه لم يجد إلى ذلك سبيلا لأن الأبواب كانت مغلقة بإحكام. لم يكن أمامه من خيار سوى الانتظار. كان قد علم في الأمس أن موعد الفطور 7 صباحا، ولما حان الموعد جاء الحارس وفتح الباب. دلف جمال إلى المطعم حيث تناول بنهم الحليب الدافئ والخبز المدهون بالزبدة والمربى. ولما فرغ من الأكل رافقه الحارس إلى مكتب إدارة الجمعية. كانت في انتظاره سيدة لم يكن قد رآها من قبل. تحققت من هويته ثم أخذته على متن سيارة الجمعية إلى المستشفى حيث أجري له فحص كامل. بعد ذلك
قدمته السيدة التي رافقته إلى الطبيب النفساني ثم خرجت من المكتب. كان الطبيب معروفا بخبرته، كان يتحدث بهدوء يبعث على الطمأنينة. وها هو جمال يرتاح في حديثه مع الطبيب الذي تمكن سريعا من النفاذ إلى أعماقه، مستكنها معاناته ومستكشفا طموحه وآفاقه. كان الطبيب يسأل ويصغي باهتمام إلى إجابات جمال، وكان في الآن نفسه يدون المعلومات تلو الأخرى. بعد ساعة فتح الباب، خرج الفتى ومعه الطبيب الذي سلم للمرافقة تقريرا مختوما موجها إلى المسؤولة عن الأطفال في الجمعية. في طريق العودة إلى مقر الجمعية أسئلة كثيرة كانت تتزاحم في ذهن جمال. هل سينجح الطبيب في علاجه من الإدمان؟ هل سيتحمل المحسنون حالته؟ وإذا لم يتحقق هذا ولا ذاك، هل سيكون الشارع مآله مرة أخرى؟ أسئلة كثيرة. لما استقبلته المسؤولة عن الأطفال بشرته بأن الطبيب يرى أن حالته قابلة للعلاج إن هو اتبع التعليمات. كان عليه ألا يغادر المؤسسة مهما كانت الظروف، وكان عليه أن يطلب المساعدة إن هو واجه صعوبة ما. مر الأسبوع الأول، كان جمال يحس وكأنه في سجن. الفارق كبير بين النظام الذي يحكم الإقامة في المؤسسة والفضاء المفتوح على كل شيء الذي كان يمثله الشارع. بدأ يستشعر قدرة على تخطي نوبات التدخين التي كانت تلح عليه، ولكن آثار التعاطي لشم سيليسيون كانت قوية. ومع ذلك فإن الفتى أبان عن عزيمة من فولاذ. كان قد وعى الآن أن الصبر وحده الذي قد يقوده إلى بر الأمان. بعد 6 أشهر عاد جمال طفلا سويا. لم يكن ذلك الطفل المتشرد على هامش السوق البلدي. استنتج الطبيب أن حالة جمال تحسنت بسرعة لم يكن يتوقعها. لقد تخلص الآن من الإدمان على التدخين وعلى لصقة سيليسيون. رأى الطبيب أن الولد صار مهيئا للانتقال به إلى المرحلة الثانية من الإنقاذ. بعد أيام استقبلته مديرة المؤسسة، هنأته على انضباطه وعلى التحسن السريع الذي عرفته حالته. أبلغته بأن الإدارة بعد أن درست ملفه الدراسي قررت توجيهه إلى التكوين المهني بغرض تمكينه من حرفة تمكنه من الاعتماد على نفسه لتأمين مستقبله. طرحت أمامه بضع خيارات. اختار المحاسبة، وكان مستواه التعليمي يتيح له ذلك. الالتحاق بمدرسة التكوين المهني كان نقطة تحول جديدة وحاسمة في حياة جمال مطيع. اجتاز المرحلة الإعدادية وقد أبدى إقبالا على التعلم، وهو الآن يستعد لولوج السنة الأخيرة. مرت السنوات مسرعة، هو الآن في ربيعه 17. حلت العطلة الصيفية. كان ضمن مجموعة من الشبان الذين اختارتهم المؤسسة لتأطير الأطفال الذين توجهوا إلى إفران لقضاء شهر من العطلة الصيفية. كان اختياره ليكون ضمن المؤطرين نوعا من المكافأة قدمتها له المؤسسة على اجتهاده وانضباطه. لما عاد من العطلة باشر السنة الدراسية الجديدة بنشاط وجد. كانت تلك السنة سنة الحصول على الدبلوم في المحاسبة. بالنسبة لجمال فإن ذلك الدبلوم يعتبر جواز المرور إلى المستقبل. كان من حظه أن قضى فترة تدريب في مؤسسة تجارية معروفة وافقت على توظيفه مباشرة بعد أن حصل على شهادة المحاسبة. اشتغل جمال في تلك الشركة عامين، ولكن الظروف التي نتجت عن حرب الخليج جعلت الشركة تواجه متاعب مالية، فاستغنت عن خدماته كما استغنت عن خدمات كثير من موظفيها. صار عاطلا الآن. لم يكن جمال قد غادر المؤسسة، ظل يقيم بها، يساعد الأطفال الذين هم في حاجة إلى المساعدة كما كان حاله هو لما كان متشردا. وبينما كانت عجلة الحياة في الدار البيضاء تواصل الدوران، لم يكن جمال يعلم أن المرحلة المقبلة من حياته ستكون أكثر إثارة. غدا سنعرف عنه المزيد.
ملفات بوليسية. فخ محكم، الحلقة الثانية. بعد أن فقد جمال مطيع منصبه كمحاسب في إحدى الشركات، ظل في المؤسسة الخيرية التي آوته وكونته بعد أن كان طفلا متشردا. كان يساعد الإدارة في تأطير الأطفال المتشردين الذين يتم جلبهم من قبل الجمعية لإنقاذهم من الضياع. ولكن الفترة التي قضاها جمال بلا عمل لم تطل، فقد تدخلت له سيدة من متطوعات الجمعية لدى زوجها الذي كان يعمل مسؤولا رفيعا في مؤسسة بنكية. بعد أن اجتاز جمال الاختبار تم قبوله. في البداية عمل محاسبا مساعدا، ولكنه ما لبث أن لفت إليه أنظار المسؤولين باجتهاده ومواظبته وبمردوديته، ولذلك قررت الإدارة تسجيله ضمن مجموعة من موظفي البنك لمتابعة دروس ليلية في العمل المصرفي. أبدى جمال تفوقه، بل إنه احتل الرتبة الأولى، وهو ما أهله ليعين أمينا للصندوق في أحد الفروع بالدار البيضاء. صار جمال مضرب المثل في المؤسسة الخيرية التابعة لجمعية رعاية الأطفال المتشردين. كان قدوة بالنسبة لكثيرين، وبالنسبة للمؤسسة كان مثالا على نجاحها في إنقاذ الأطفال المتشردين من الضياع. جمال الصبي المتشرد على هامش السوق البلدي في حي البولو صار الآن شابا أنيقا، نموذجا للموظف النشيط. كانت أم الغيث المرأة الطيبة التي جاءت به إلى المؤسسة الخيرية تتابعه عن كثب. كم هي فخورتنا اليوم، وكلما تنظر إلى ذاك الشاب الوسيم الذي يشغل مكانا متميزا في مختلف اللقاءات. كانت للسيدة أم الغيث صديقة حميمة، وكانت للمرأة ابنة في 20 معروفة بدلالها. كان والدها يبالغ في تدليلها، ومن حيث لم يكن يدري كان يدفع بها إلى الضياع. كان يغدق عليها من المال بلا حساب. طلبت الصديقة من السيدة أم الغيث أن تهيئ الأجواء للقاء بين ابنتها المدللة ثريا المفتاح والشاب جمال مطيع. كانت الأم تراهن على علاقة تتطور إلى زواج. استجابت السيدة أم الغيث، وخلال حفل عشاء دعت إليه عددا من الأصدقاء والصديقات تم تقديم الشاب جمال إلى الآنسة ثريا. كان وسيما أعجبها، ولذلك ألحت عليه في اللقاء مرة. تعددت اللقاءات. كانت ثريا تحرص على أن تكون الأكثر أناقة. كانت تملك سيارة فاخرة أهداها إياها والدها. كانت تعمل لحساب شركة العائلة. الشابة العشرينية استطاعت أن تأسر قلب جمال. بعد أشهر قليلة تقدم لخطبتها. خطبتها له السيدة أم الغيث، كان يعتبرها والدته. وافقت أسرة ثريا، ومضت الاستعدادات للزفاف سريعة. بعد أقل من شهر كان جمال يغادر المؤسسة الخيرية حيث ظل يقيم. انتقل إلى شقة محترمة في ملك عائلة خطيبته. أقامت عائلة المفتاح حفل زفاف كبير دعي إليه الأقارب والأصدقاء، أقارب عائلة المفتاح. كان جمال يوم الزفاف يحس سعادة لم يحس بمثلها من قبل، ولكنه في ذلك اليوم الكبير أحس بغياب أفراد عائلته الذين لم يرهم منذ سنوات. مر حفل الزفاف في جو كله فرحة، موسيقى ورقص وأكل وشراب. ثم توجه العريسان إلى بيتهما. لما بنى بها اكتشف جمال أن عروسه لم تكن بكرا. أمضى ما بقي من ليله يفكر في الذي سيترتب على ذلك. عند ظهور خيوط الصباح الأولى خرج من غرفة نومه. كانت حماته أول من استقبله. كانت علامات السعادة بادية عليها. قابلته بما يليق بالعريس. قدمت له هدية الصبوح، وهي سيارة جديدة سلمته أوراقها ومفاتيحها. قدر جمال مبادرة حماته، هون على نفسه، شكر لها هديتها.
طلبت منه أن يحسن معاملة ثريا. قالت له إنها بنت طيبة وإن كانت لا تتصرف دوما تصرفات سليمة. وصلت الرسالة. فهم جمال كل ما تقصده حماته، المرأة الطيبة التي يحبها ويعتبرها بمنزلة أمه. راهن على مستقبل تتمكن فيه ثريا من تدارك هفواتها. ألم يكن هو طفلا متشردا فأنقذته أم الغيث؟ وبينما كان جمال في الصالون مع حماته أفاقت ثريا، أطلت من غرفة نومها. كانت متخوفة من غضب جمال، ولكنه استقبلها بابتسامة جعلتها تحس بصبحها الأول في حضن بيت الزواج. ضحى ذلك اليوم أقبل والد ثريا وباقي أفراد الأسرة، وبعد تناول وجبة الغذاء أخرج الصهر من جيبه ظرفا وسلمه إلى جمال. ألح عليه أن يفتحه. كان بداخله شيك بقيمة 50,000 درهم وتذكرة سفر للعريسين إلى الولايات المتحدة الأمريكية لقضاء شهر العسل. في الأسبوع نفسه سافر. أمضيا 3 أسابيع تنقل خلالها بين عدة ولايات. خلال تلك الرحلة كان جمال يلاحظ نوعا من الاضطراب الغامض يعتري زوجته بين حين وآخر. تحمله. انتهت الرحلة وعاد إلى الدار البيضاء. انتهت العطلة واستأنف جمال عمله في المؤسسة البنكية. مع مرور الأيام كان جمال يلاحظ من حين لآخر اختفاء بعض المبالغ المالية من حافظة نقوده. لم يكن يشك في زوجته، فهي ليست بحاجة لاختلاس المال من جيب زوجها، لأن أسرتها تمكنها من مبالغ مالية سخية، إذ كانت تتلقى أجرا لاعتبارها موظفة في مقاولة العائلة. ظل الأمر يؤرق جمال، وذات يوم تظاهر بالدخول إلى الحمام وفجأة خرج. ضبط زوجته وهي تأخذ مبلغا ماليا من حافظة نقوده. لم يكن غرضه أن يحاسبها على ذلك بقدر ما كان يريد أن يعرف السر الكامن وراء هذا التصرف المثير للاستغراب. منذ ذلك اليوم صار يراقب تصرفاتها. بعد حين تبين له أنها مدمنة على الكوكايين. لما واجهها بما اكتشفه لم تراوغ ولم تحاول. اعترفت له بأنها أصبحت تحتاج كل يوم إلى جرعة أكبر من تلك التي تكون تناولتها من قبل. قالت إن كل ذلك كان يتطلب منها مبالغ مالية منفكة تتزايد وصارت تفوق ما تحصل عليه من والديها وما كانت تختلسه. قالت إنها صارت مهددة الآن من قبل العصابة التي كانت تمدها بالكوكايين بعد أن تراكمت عليها ديون. حاول جمال أن يقنع زوجته ثريا بزيارة طبيب متخصص يساعدها على التخلص من إدمانها على الكوكايين، ولكنها رفضت. قالت إنها تخشى أن تعرف عائلتها وأن تسوء سمعتها. طلبت منه أن يمهلها بعض الوقت علها تتمكن من إخبار والدتها، عساها تجد لها مخرجا، فهي تعرف الكثير من الأطباء. التطورات التي تلت لم تمهل ثريا ولا زوجها جمال. بعد بضعة أيام ذات مساء وبينما كان جمال وزوجته في البيت طرق الباب. فتح جمال، وجد نفسه وجها لوجه مع 3 تلمع أعينهم شرا. اقتحموا الباب دون أن يستأذنوا. توجهوا رأسا إلى ثريا. طلبوا منها أن تسدد الديون المترتبة عليها. طلبوا منها 8,000 درهم. طلبت منهم مهلة إضافية حتى توفر المبلغ، لكنهم رفضوا. هددهم جمال بإبلاغ الشرطة، ولكنهم سخروا منه. قاموا بربط يديه ثم انهالوا عليه بالضرب. عمد أحدهم إلى جيبه فاستل حافظة النقود. لم يكن بها سوى 5 أوراق من فئة 100 درهم. أخذها، هم بأن يلقي بالحافظة عندما اكتشف البطاقة المهنية لجمال. علم أنه موظف في مؤسسة بنكية. انصرف المعتدون 3. قال أحدهم إنهم سيعودون غدا لاستخلاص 8,000 درهم. وما أن أغلقوا باب الشقة حتى أسرعت ثريا إلى زوجها. فكت وثاقه،
ضمدت الكدمات التي أصيب بها في وجهه. نهض وعمد إلى الهاتف يريد إبلاغ الشرطة، ولكنها توسلت إليه أن يتريث. قالت إنها ربما تمكنت من التوصل إلى تسوية مع أفراد العصابة. كانت تبكي، وكان هو لا يقوى على مقاومة دموعها. وافق ولم يكن مقتنعا، أرجأ إبلاغ الشرطة إرضاء لثريا المدللة. في تلك الليلة ذهب أفراد العصابة للقاء برئيسهم لإبلاغه بما حدث مع ثريا. كان أهم ما حملوه إلى رئيسهم أن زوج ثريا يعمل في مؤسسة بنكية. كانت تلك المعلومة تعني أشياء كثيرة بالنسبة للعصابة، فالرجل يعمل في البنك، وفي البنك توجد أموال كثيرة. كذلك خمن رئيسهم، وعلى ذلك الأساس وضعوا خطة عملية سطو مثيرة. سنرى ذلك غدا. ملفات بوليسية. فخ محكم، الحلقة 3 والأخيرة. اكتشف جمال مطيع أن زوجته مدمنة على مخدر الكوكايين، ولذلك كانت تعمد إلى اختلاس تلك المبالغ المالية من حافظة نقوده. العصابة التي تزودها بالمخدر تلاحقها الآن بعد أن راكمت دينا بقيمة 8,000 درهم. لن ينسى جمال ذاك المساء الذي هاجمت العصابة منزله. كيف له أن ينسى الإهانة التي تعرض لها على يد أفراد العصابة 3 على مرأى ومسمع من ثريا زوجته. رأينا أمس أن أفراد العصابة 3 اكتشفوا أن جمال يعمل في مؤسسة بنكية. في تلك الليلة أثناء لقاء 3 بزعيم العصابة تداولوا في شأن استغلال جمال والضغط عليه عن طريق زوجته ثريا للقيام بعملية السطو. انفض اجتماع العصابة باتفاق على مراقبة جمال وجمع كل المعلومات حول عمله وطبيعة المهام الموكولة إليه. منذ الصبح التالي كان أحد أفراد العصابة يتبع خطوات جمال منذ أن غادر منزله وحتى وصل إلى المؤسسة البنكية التي يعمل بها. استطاع جاسوس العصابة أن يعلم أن جمال يعمل أمينا للصندوق. كانت العصابة تبدو مستعجلة أمر عملية السطو، ولذلك في اجتماع جديد لها تقرر خطف ثريا وأخذها إلى مكان خال لإرغامها على تقديم معلومات كاملة حول زوجها وحول عمله. في الغد خطفوها، ذهبوا بها إلى مكان قفر، هددوها بالقتل إن هي لم تعطهم كل المعلومات. ترددت، حاولت التهرب من الإجابة لما باغتها أحدهم بصفعة قوية. تكلمت ثريا، قالت لهم إنها علمت من زوجها أنه يتوجه مرة في الأسبوع إلى إحدى الشركات التجارية المعروفة لاستلام المبالغ المالية التي تتوفر في صندوقها وإيداعها في حساب الشركة. قالت إنها علمت منه أن تلك المبالغ المالية تتراوح بين 60 و80 مليون سنتيم في كل مرة. أخلت العصابة سبيل ثريا، وبعد يومين عاد أفرادها 3 إلى منزل جمال. كان حاضرا، أوثقوه وهددوا بحقنه بمخدر يجعله يغرق بدوره في الإدمان. تذكر جمال لما كان متشردا يدمن التدخين وشم لصقة السيليسيون، أحس برعب شديد. قال له رجال العصابة إن عليه أن يتعاون معهم وأن يستجيب لمطالبهم إن هو أراد النجاة بنفسه من الإدمان. رد جمال بأن إدارة البنك تعرف ماضيه لما كان مدمنا، ولذلك فإن حقنه بالمخدر سيجعل الإدارة تشك وستبادر دون ما تأخر إلى وضعه تحت المراقبة. اقترح عليهم أن يتعاون معهم دون ما حاجة إلى تنفيذ تهديدهم. قال لهم إنهم يحتجزون زوجته رهينة الإدمان. تركه أفراد العصابة وعادوا إلى رئيسهم وأبلغوه بكل ما حدث. طلب منهم أن يحصلوا من جمال
على أدق التفاصيل حول عملية نقل الأموال. لما عادوا إليه هددوه بالقتل إن هو حاول إبلاغ الشرطة. قالوا له إنهم سيفرضون عليه مراقبة مسترسلة. لم ينم جمال تلك الليلة، بات يفكر في الوسيلة التي تمكنه من إبلاغ الشرطة دون أن يفطن أفراد العصابة. في تلك الليلة اهتدى إلى طريقة رآها ناجعة. كان يعرف من بين الزبناء رجال شرطة كانوا يأتون إلى البنك لاستخلاص رواتبهم. في الصباح وبينما كان يزاول عمله في صندوق الوكالة البنكية، كان يترصد قدوم أحد أولئك الزبناء الذين يعلم أنهم من رجال الشرطة. بعد حين ظهر أحدهم، كان مفتش شرطة. أخذ جمال ورقة صغيرة وكتب فيها بخط يده: رجاء أخبر عميد الشرطة القضائية بأن عملا خطيرا سيقع في البنك، وبأنني أريد أن ألتقي به سرا. لما وصل دور مفتش الشرطة، دس جمال تلك الورقة بين الأوراق البنكية التي سلمها لرجل الأمن. همس له بأن رسالة سرية توجد بين الأوراق النقدية. طلب منه ألا يتناولها إلا بعد أن يصل إلى المفوضية. غادر المفتش الوكالة البنكية، وبعد ربع ساعة كان في مقر عمله. تناول الرسالة. بدا له أن الأمر يتطلب التحرك بسرعة، ولذلك عجل بإخبار رئيسه وتسليمه تلك الرسالة. قرر عميد الشرطة القضائية الرد على رسالة جمال برسالة مماثلة. بعث إحدى مساعدات الشرطة لاستخراج مبلغ مالي من البنك، ولما بلغ دورها تقدمت إلى الشباك، ودون أن تثير الانتباه سلمت جمال رسالة العميد. كان عليه أن يذهب بعد أن ينهي عمله إلى عمارة في حي البركة بالزنقة رقم 2، وأن يدخل محلا لبيع الأحذية. لما وصل ودخل المحل تقدم منه أحدهم وأشار إليه أن يدخل إلى المكتب. من هناك وعبر سلم صعد إلى الطابق الأول. كان عميد الشرطة القضائية في انتظاره. سرد جمال قصته على العميد، وانتهى إلى التهديد الذي يتعرض له من قبل تلك العصابة التي تريد استغلاله للقيام بعملية سطو. أدرك العميد خطورة الموقف. طلب من جمال أن يساير العصابة في مطالبها، وأن يسجل كل التفاصيل دون إغفال الأدق منها، وأن ينقلها إليه تباعا. اعتمد الضابط طريقة الرسائل الصغيرة التي تدس بين الأوراق النقدية للتواصل مع جمال. طلب منه العميد ألا يبلغ مدير البنك. في تلك الأثناء كانت العصابة تراقب تحركات جمال على مدار الساعة، ولكن أفرادها لم يشعروا بأنهم كانوا مراقبين من الشرطة وعلى مدار الساعة. بدا للمحققين أن أفراد العصابة هم الأشخاص الذين كانت تشك في اقترافهم سرقة باستعمال السلاح في أحد الأبناك. كان عدد من المفتشين قد تمكنوا من التقاط صور للمشبوه فيهم، ولما تم التنقيب في ماضيهم اتضح أنهم من ذوي السوابق، وأن قاسمهم المشترك أنهم كانوا في العام 97 900 وألف يقضون عقوبة بالسجن، وأنهم غادروا المعتقل بعد أن أنهوا عقوباتهم الحبسية. كان المحققون يشكون في قدرة هؤلاء المجرمين على التخطيط بمفردهم لعملية سطو على مؤسسة بنكية، ولذلك كان السؤال المطروح باستمرار يتركز حول من يكون وراء هؤلاء. تأسيسا على المعلومات التي توصل بها رئيس الشرطة القضائية، صار لزامنا الآن إشراك السلطات الإدارية والقضائية في الخطة التي سيتم وضعها للإطباق على العصابة بكامل أفرادها واكتشاف رئيسها. تم الاتفاق على أن يكون جمال هو الطعم الذي سيأتي بالعصابة. تم الاتفاق على أن تتم عملية السطو، وأن يساير جمال أفراد العصابة دون أن تتدخل الشرطة أثناء العملية. في اليوم المعلوم حضر جمال إلى مقر الشركة لاستلام المبالغ المالية. كان قد أبلغ العصابة بالموعد واتفق مع أفرادها على التظاهر باستهدافه، وكذلك كان، إذ لما كان جمال رفقة أحد مساعديه يغادران مقر الشركة يحملان كيسا به المال الذي تم استلامه، هاجمهما مقنعان. ضرب جمال على رأسه، تظاهر بالسقوط.
استوليا على الكيس وجريا نحو سيارة كانت تنتظرهما غير بعيد، ما أن ركب حتى أقلعت مسرعة. كان رجال الشرطة يراقبون. كانت سيارات مموهة توجد على المسالك المفترض أن يسلكها أفراد العصابة، وكان عدد من رجال الشرطة على متن دراجات نارية مموهة مستعدين لاقتفاء أثر السيارة التي أخذت وجهة شارع غاندي قبل أن تأخذ وجهة عين دياب. لم يكن أفراد العصابة لينتبهوا إلى أن بين تلك السيارات التي تسير في مسارهم سيارات بها رجال شرطة يتابعونهم. بعد أن تجاوزت السيارة المصطاف أخذت وجهة دار بوعزة. في لحظة ما توقفت، نزل أحد أفراد العصابة ليتأكد من أنهم غير متابعين. في تلك اللحظة تجاوزتهم سيارة كان على متنها مفتش الشرطة، لم يتوقف حتى لا يثير الانتباه. أيقن أفراد العصابة أنهم غير ملاحقين، استأنفوا سيرهم. بعد بضع مئات من الأمتار دخلت السيارة طريقا ضيقا وتوقفت عند مدخل ضيعة هناك. غير بعيد كان يقف مفتش شرطة على متن دراجة نارية، لم يثر انتباههم. فتح الباب ودخلت السيارة، ثم بسرعة أغلق الباب. صدر الأمر إلى فرق الملاحقة للاستعداد للتدخل. سريعا تم تفعيل الخطة، وكان حاسما عامل المباغتة. في دقائق تم اقتحام الضيعة. أوقف 2 من أفراد العصابة، وكان ثالثهم وحيدا في غرفة. لما تمت المداهمة كان بصدد تركيب رقم هاتفي. لم يقاوم. تم اعتقال كل من كانوا في الضيعة. كانوا 7 رجال وامرأة واحدة كانت فيما يبدو تعمل خادمة لدى صاحب الضيعة. علم المحققون من خلال أقوال المقبوض عليهم أن رأس العصابة غير موجود، وأنه متوقع أن يلتحق بالعصابة في ساعة لاحقة. كان على رجال الشرطة أن يكمنوا داخل الضيعة وأن يمحوا كل أثر لعملية التدخل. لما جن الظلام سمع هدير محرك سيارة تقترب من باب الضيعة. فتح الحارس الباب، وكان معه 2 من الشرطة. وما أن دخلت السيارة وأغلق الباب حتى انقض المحققون على الذي كان في السيارة. كان رئيس العصابة. بفضل أقوال الخادمة تم اكتشاف حفرة في الضيعة كانت بها أكياس صغيرة من الكوكايين. تبين أثناء التحقيق أنها من تلك الكميات الكبيرة من الكوكايين التي كان قد ألقى بها البحر في شاطئ دار بوعزة. عاد القبض على أفراد العصابة كان من نتائج التحريات أن الخادمة التي وجدت في الضيعة تدعى نادية مطيع. أدرك عميد الشرطة أنها شقيقة جمال، ولكنه لم يبلغه بالأمر في ذلك اليوم. لاحقا استدعى نادية واستدعى والدها إلى المفوضية كما استدعى جمال، وبحضوره تظاهر بالاستماع إلى الخادمة التي ناداها باسمها نادية مطيع، ثم نادى والدها أحمد بن عبد القادر مطيع. لم يكن جمال يصدق ما يجري. عادت عقارب ساعة ذكرياته نحو 20 عاما إلى الوراء. هذه التي أمامه هي أخته نادية، وهذا الذي أمامه هو والده. احتضن أخته وعانق والده. كانت فرحته كبيرة لما استضافهما في منزله. كان سعيدا وهو يعلم أن سعادته لن تكتمل إلا بتخلص زوجته ثريا من إدمانها. صار ذلك ممكنا الآن بعد أن تم القبض على أفراد العصابة وبعد أن أحيل. معكم عبد الصادق بن عيسى في بودكاست ملفات بوليسية.